هذه الحلقة معنا الاطار الوطني نبيل عماد المشاغب. ذلك غنتكلموا على مستجدات الكره الحديديه، اشنو وقع في الايام الاخيرة الماضيه. من نستضيفوا نبيل ونعطيو الكلمه، لابد انني نقدم واحد الشكر الجزيل لكل المتابعين الكرام. فصراحة صراحه، والله العظيم الا ما بقيتش محتاج انني ندافع على راسي وانني نتكلم على راسي لما كنتعرض لبعض المناوشات اللي انا معتاد عليها. فالحمد لله، المتابعين الكرام ولاو كيتكلفوا، وهذا شكر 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 جزيل لكم متابعينا الكرام، فشكرا لكم بزاف. الحمد لله، تنزكوش نفوسنا، ولكن نتمنى صديقا ان نكونوا عند حسن التطلعات ديالكم. دائما نتناول المواضيع الخاصة بالكرة الحديديه، لا نخشى احدا، لا نتملق لاحد ولا نستهدف احد كذلك. فما يهمنا هو مصلحة هذه الرياضة ومصلحه هذه اللعبه، ما يهمنا هو تطور هذه اللعبه. ان شاء الله الرحمن الرحيم نشوفوها من حسن الى احسن. لا يهمنا الاشخاص بل تهمنا الانجازات. سي سعيد GHD، تحياتي، تحية صرغينيه فرنساويه للسي يونس، مرحبا بك. سي مصطفى بيقور، كاتب الاداري لعصبه فاس مكناس، مرحبا بك خويا. كذلك ما ننساش نقدم تحية كبيرة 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 للصديق ديالنا هشام فاريز. واخيرا طلعت لك la page اخويا هشام، نهار كبير هذا. اذا مرحبا سي شريف ايميل شي، قال لك 5 5، نتمنى ان شاء الله الخير. اذا كل المتابعين الكرام، اذا ما نطولوش عليكم متابعينا الكرام، ندخلوا مباشرة في الموضوع وندخلوا مباشرة في القاصح ونستقبلوا هذاك الشيء ديال التلفازه، نستقبلوا بحرارة الاطار الوطني نبيل عماد. سي نبيل، تحياتي خويا، مرحبا بك. شكرا سي يونس، وشكرا لجميع المتتبعين، وتحية رياضية للجميع. مرحبا بك سي نبيل عماد، وكنشكرك مرة واحدة اخرى على قبولك الدعوه. وانت صراحة يعني فوقاش ما وجهنا لك الا وانك تكون معنا. اذا معنا لورو يقدم كذلك التحيه. السي علي مكاوي البطل ديالنا، تحياتي خويا البطل ديالنا. كان لي شرف انا تعرفت عليك عن قرب السي علي، وخو كنا كنتلاقاو في concours، ولكن ما كانش لنا الفرصة اننا نجلسوا في ارفود، كانت هذه الفرصه. السي عبد العزيز البرشاغي، مرحبا بك خويا. ضروري ما نقدموا التحية السي نبيل لكل الاخوة اللي متابعين معنا قبل ما نبداو المباشر الا سمحتي. كذلك سي حسن مصطفى، سي عبد الكبير رفيق، تحياتي خويا. لورو لورو لورو، bonsoir لورو، راه كيجي عندي ملي كتكون انا بي، باش نكونوا واضحين. البطلة ديالنا ابتسام الخالدي كذلك فهي مرحبا بها، كذلك فهي حاضره معنا. العنصر النسوي حاضر معنا. والسي عزيز فاروق تيقول لك مرحبا بخويا نبيل. والسي الودغيري المامون، bonsoir يونس، bonsoir سي المامون. بعد مستظرف قال لك beau gosse نبيل، قال لك جيتي beau gosse، هذا مستظرف. أورد لك التحيه. اذا سي نبيل، قبل ما ندخلوا في صلب الموضوع ونتكلموا على مستجدات وماذا جرى في الايام الاخيره، قبل من هذا الشيء كامل نبغيو ناخذ منك واحد 2 دقائق تكلم لنا فيها او 3 دقائق اللي نتكلموا فيها على اخر تظاهرة اللي كانت تحت ادارتك وتحت اشرافك، الا وهي دوري بيلير في نسخته السابعه. بعد ما جينا وسالت التظاهرة ومشينا، كيفاش كانت الاجواء؟ كيفاش بقات الاجواء؟ كيفاش كانت الابتسامات ديالكم سي نبيل مورا مسالة التظاهر؟ وحقا ولفناكم، مشيتو وخليتو بلاصتكم. اولا سي يونس، كنشكروا جميع المشاركين اللي شاركوا معنا، بالمناسبة عضو باللجنه التنظيميه. كنشكروا جميع الاخوان اللي حضروا معنا، وكنشكروا جميع الاخوان اللي شجعونا وكانوا كيشجعوا المبادرات بحال هاد الدوريات اللي كتكون دوريات، واخا رغم المسافة كيف قلنا ورغم البعد، الا وان الناس كتعشق الكره الحديديه. ومن هذا المنبر كنحيي التحية للجميع، وكنقدم الشكر للجميع اللي شاركوا معنا وجميع اللي عاونونا وضحاو بوقتهم ومسافه طويله. والحمد لله كانت بعض الاختلالات، هذا الشيء كيكون عادي، ولكن كانت نسبه النجاح كبر من الايجابيات اكثر من السلبيات، والحمد لله. وبالمناسبة عام والصرف ما شفناش خوتنا وحبابنا، تلاقينا معاهم، ضحكنا، لعبنا les boules، دوزنا 4 ايام مزيانه. السؤال ديالي كان هو انه كنتكلم على راسي انا، فما شفتكش من ال concours حتى ال concours، فنبغيو نستغلوا هذه الفرصة ونوروا، لان مجموعة ديال المتابعين تيسولوا هذا السؤال هذا: فين غبر نبيل؟ وعلاش ابتعد نبيل على الكره الحديديه؟ هي بالمناسبة كنشكر جميع الاخوان وكنعاود نقدم لهم التحيه. الحقيقة كاينه الطريق وكاين كلشي، ولكن بنادم ملي كيجي كيدوز ديك الوقيته كينسى الطريق، كينسى كلشي، كينسى جميع الظروف القاسيه، ولكن رغم ذلك كانت اجواء جميلة. السيونس انا بعدت على الكره الحديث تقريبا دابا عام وربع شهور، الله يجعل شي بركة. كاين بزاف الاختلالات وفين غنبقاو غاديين، ما من التسعينات وحنا كنبغيو، بدينا les boules صغار وكبرنا مع الناس د les boules وعشنا مع الناس د les boules، حنا كنحسبوا هاد الناس د les boules عائلة، هذا تخاصموا وتتعايروا كتبقاو عائلة كبيرة. راه فين ما مشيت في المغرب الا وكتلاقى مع شي واحد ما كتعرفوش يكون كي داير اخويا نبيل. صعب الحقيقة. هو الكره الحديدية راه واحد، راه كنقولها وكنعاود نقولها، راه عائلة كبيرة، تقريبا اكثر من 20,000 ديال الناس كتعرفك وكتعرفها، كدوز معها وقت كبير. للاسف ابتعدنا، هذا اللي عينا بالتخرويض، عينا بالتبرزيط، عينا باك صاحبي، عينا ما نعرف، لا حول ولا قوة الا بالله. جيت تهضر في الحقائق، تدخل لداخل تعرف، غتعرف شي حوايج صعاب تستمر ولا صعاب تبقى. اولا ما كنتخلصوا مع حتى واحد، ثانيا كنخدموا bénévole، رابعا تنبغيو هاد اللعبة ماشي تنبغيوها كنعشقوها، خامسا تنحبوا هاد الناس اللي كبرنا معاهم. انا راه كبرت مع ناس، كبرت مع ولاد والد، ناس كبار وناس صغار، وعرفت الناس باقيين كاين اللي عرفت اصدقاء اللي عرفتهم باقي كاع ما تزوجوا وتزوجوا ولادهم لعبوا معنا les boules، عائلة كبيرة بالعربية. فين ما مشيتي في المغرب راه من طنجه حتى للداخله الا وغتلقى الناس ديال les boules. فين ما مشيتي كتلقى مصالح، كاين علاقات، كاين فين ما مشيتي في المغرب ما عندكش المشكل. ومن الاسباب اللي خلاتني نهرب على الكره الحديدية نبعد باش نرتاح، يعني نبقى لك بدون لغة خشب باش نتفاهموا. انا ما كنعرفش نهضر بعدا، كاين انا ما كنعرفش نزوق، واخا نبغي نزوقها غادي نخرجها. اولا سيونس، انا المشاكل اللي وقعت لي مع الكره الحديدية مشاكل كبيرة. اولا كنت نعاني ظروف خاصة مع الوليدات الصغار، كتدوز معاهم وقت كبير، كتضيع وقتك باش كتاهل واحد الشباب، تتاهل شباب اللي يقدر يحمل المشعل، يقدر يدافع على الراية ديال البلاد، وفي الاخير كتلقى راسك بحال كيضحكوا عليك، كيضحكوا على عائلاتك، عائلة دوك الناس. ما راه لا يعقل. اخر بطولات العالم لاسبان كنجيو كنعزلوا المنتخب الوطني والناس مفاهمين في التليفونات، والله ما يمشيو الدراري د بوزنيقه. تنقول لك هاد الهضرة راه من داخل الاجتماع، والله ما يمشيو بهاد le terme. واش راه لا يعقل باش تبطل المغرب في ال tir précision ضارب 52 نقط. راه الفيديو عاود لحتو، كان ضد رضا الغازي وكان مستوى عالي، والعسل ايمن، وتعطي لهاد الناس وتجمعوا وراقيهم تما فين حقت انا وعندك صافي الدراري غاديين، جيبوا وراقيكم، جمعوا وراقيكم، صوب التنازلات، جيب هادي جيب هادي جيب هادي، طلع هنا، طلع للعماله، طلع هادي، سير للبشوي، سير عند المقدم، جيب هاد الورقة، فيق مع 7 الصباح، طلع لهنا، جيب هاد التصاور. في الاخير كنلقاو الناس déjà عارفين هما شكون اللي غيلعب وعارفين شكون اللي غادي يمشي. صبرت، ولكن بقيت كنقول واقيلا هاد السياسة راه ما يمكنش. والناس تتقول لك ها l'équipe nationale وخرجت la liste، ها الناس اللي غاديين يمشيو. واش حنا l'équipe nationale فيها normalement تيكونوا 4 وما عطاونا 5، قال لك 5 اللي غيمشيو، واحد غادي يتفرج، ما عليناش. واحد اخر، انا ما كنقصد حتى شي واحد وما كنهضرش على الاشخاص، على الاطفال، انا كلهم خوتي. كاين اللي المغرب كامل الدراري الصغار عندي بحال، ولكن اللي يستحق يمثل المغرب خاصو يمشي يمثل المغرب. انا ما كتلعبش ليا ولا كتلعب لهذاك ولا كتلعب شي واحد اخر، كتلعب لصالح البلد، لصالح الراية الوطنية. هادشي تنعرف انا. باش تجيب انت الدراري، والدراري كيحلموا في المدرسة بانهم غيمشيو يلعبوا championnat du monde في l'Espagne، فرحانين، تيترينيو في الصباح، تيترينيو في العشية، كيبريباريو مزيان، niveau طالع. انا ماشي كنكذب عليك، niveau طالع، niveau كان ديال الجباري كان اكثر من بولعسل هشام. هاد الهضرة تنقول لك راه هادو ولادي كاملين. الجباري كان ال niveau ديالو فايت بولعسل هشام. لان كان تيلعب مع tête à tête في الراس. هو هشام راه يقدر يكون دابا تيسمعك، ولا كاع الدراري الصغار راه كيعرفوا هاد الدري. 11 عام دا championnat du Maroc ب 52 نقط في tir de précision، وماشي كيضرب 52، يعني استمراريه، 48، 49، 51، 52، 57 fixe. السي حافظ تيعرفوا، لعب ضد حافظ كونكورات، كاع الناس تيعرفوا، لعب. ما عليناش. وصلت الفيزا، قال لك هاد الناس ما عطاهمش الفيزا، ما عطاوش للجباري وما عطاوش لايمن بولعسد. هادو كانوا غيلعبوا ال championnat du monde في l'Espagne. ويلي، كيفاش ما يمكنش؟ وباش غيكون هاد باش غنديرو نزيدو ندرقو واحد شويه، شدينا واحد الدري من تا هو درناه كبش فداء، دوزناه معاهم حكا، تا هو ما عطاوش الفيزا. غادي معايا، هما ثلاثة داروا ما عطاوهمش الفيزا، جوج دراري اخرين عطاوهم الفيزا، واحد اخر، دري اخر كنقدم ليه هو، كنتمنى ليه التوفيق في المسيرة الدراسية ديالو، حتى هو من الدراري الصغار اللي كنت كنكون معاه وكيكون لاعب concours، تنعرف الاب ديالو، تنعرف كلشي. حتى هو كانت عنده وعود من عند السيد كاتب عام بان والله تتلعب championnat du monde في l'Espagne. وجا الدري من فرنسا، ماشي هو المستوى ديالو ناقص، الدري حتى هو مزيان، ولكن غير الاحق خاصو يلعب. ديتو جوج وجبتو الثالث وخليتو دوك الثلاثة هنا ما مشاوش. الدراري مرضوا. الاسباب نفسانيين. الاسباب في نظرك انا بي؟ الاسباب انا جاي، الدراري مرضوا. انا بديت كنبحث، هادشي ما يتقبلش، ما يدخلش العقل. بديت كنبحث، كنلقى بان هاد الناس في ال dossier ديالهم ما دافعينش ال prise en charge ديال la fédération. انا كيقول لي عنده باب واحد الله يسدو عليه. اتصلت وعندنا الحباب وعندنا الخوت، سولوا وبحثوا وقلبوا ودخلوا حتى عند الناس المسؤولين في السفارة وقلبوا الوثائق، بان هاد الوثائق اللي مدفوعين لهاد الناس ما كاملينش. اسمح لي نبيل غنقاطعك. سي محمد معاك مستظرف في نفس السياق، قال لك واش الفيزا كان في الباسبورات. ها؟ الرفض قال انت قال لك بانه الفيزا ترفضات، ياك؟ oui. سي محمد مستظرف قال لك واش الرفض كاين في ال passeport؟ كاين. d'accord. كاين refusé de visa كاينه. عندنا ناس في العائلة طلبناهم، سولوا، اتصلوا، داروا اتصالات، سولوا على دوك الوليدات، قال لهم ودي راه بان الملف ديال هاد الناس حنا راه جيب داكشي قانوني غادي نعطيوك، وما يمكنش جامعه ما تقدرش تاخذ فيزا. سمحوا لي، راه لا يعقل، راه ما تدخلش العقل. واحد قال لك لا حقا، واحد حقا خو كنحرق، هذا التخربيق. واخا واحد والاخر مالو تا هو. هاد الناس ما دفعوش ليهم الوثائق. انا بحثت شي سيمانه وداك الشيء، بحثت تاكدت من المعلومه، نط عيطت لواحد المسؤول، قلت له يا ودي باش تكون فاهم انا وياك، هذاك الشيء اللي درتو راه ماشي ديال الرجال، راكم ضحكتوا على دوك الدراري ماشي عليا انا راه عادي ما عنديش مشكل، انا راه ما لاعب ما غادي ما والو، حنا خدمنا دوك الدراري، شديتو دوك الدراري تعقدوا، مرضوا الدراري، مرضوا. تنهضر معاك السيوس، انا كنحس بدوك الدراري مرضوا. واش الدراري في المدرسة فرحانين غادي يمشي championnat du monde، تيترينيو، تيمشي المدرسة غادي يمشي يلعب championnat du monde، الدري mineur ما غاتمشيش، قال لك حقا ما قبلوكش. ما عليناش، تاكدنا لقينا المعلومة بان هاد الناس راه la faute ديال يا المدير الاداري يا الادارة يا كانت مؤامرة. Point c'est tout. زيد التليفون، اتصلت بواحد المسؤول، اشتري ça va مزيان بخير هاني لاباس ايمان صاحبي، ديما كتبت له اسمح لي راه ماشي ما كتبش، انا راه غنقدم دعوه وغندعي la fédération، غنمشي غادي ندعيها هاد المشاكل اللي تسببتوا فيها لهاد الدراري الصغار. اتصلت مع والديهم، كتناقش معاهم، والديهم ما تصدموا، الاباء تصدموا، اش غنقولوا حنا للدراري الصغار؟ بديت كنحضر في ملف قانوني باش نرفع دعوه. انا فاش هضرت مع داك المسؤول تنهضر مع راجل، تنقول ليه راه ما يمكنش هادشي اللي درتو راه ماشي ديال الرجال. لا والله العظيم، قلت لي شوفوا بلا ماره كان عندكم اجتماع قال لكم واحد السيد والله هادوك ما يمشيو. اذا شنو هذا الشيء هذا؟ كي بغيتي هاد الكره الحديد تزيد لقدام، كي بغيتي هاد الناس تخدم، كي بغيتي هاد الناس تضحي، كي بغيتي هاد الناس تاثر، كي بغيتي هاد الوليدات يكونوا في واحد ال niveau عالي. ما عليناش. مني فكرت مزيان وتناقشت مع محامي، قال لي خاص الوالدين ديالهم يكونوا معاك ويقدموا شكاية ضد الجامعة بان هاد ال faute هذا راه ماشي faute، راه ما كنسميوش faute، هذه مؤامره. مشيت سولت، دازت تمام والكمام. جاو من اسبانيا، ما كايناش 5 ايام، تواصلوا معاهم بالتليفونات، عيطوا لواحد السيد اخر عنده علاقة مع واحد في الدراري، جا هزهم من ديورهم، تيدور عليهم بوزنيقه، وهزهم ركبهم في الطوموبيل. فين داهم؟ داهم تصوروا في الحفل ديال الجامعة في الرباط، وعطاهم 10000 درهم للواحد. ديال 10000 درهم؟ ما نعرف، عطاهم 10000 درهم بحالهم بحال الدراري حق اللي لعبوا، قال لك لعبوا في اسبانيا. ومن جايين حنا رابحين Coupe des Nations وفرحانين وتنضحكوا، وتيخرج كاتب عام تيقول لك فزنا بالبطوله، وراه باقي كلشي موثق. لعبنا، فزنا ب Coupe des Nations، لعبنا خارج الملعب، ربحتنا المانيا وربحونا فراقي، وغاديين بلا remplaçants، غاديين بجوج دراري ونجيبو جوج دراري، والوفد الجامعي مشى كامل كامل كامل، الوفد الجامعي كامل في ال tribune، جميع الاعضاء ديال الجامعة كاينين في اسبانيا كيتفرجوا. هو ديال اسرع مقابله في التاريخ مع فرنسا، 12 ثانية واقع، 12 دقيقة ولا مع 13 دقيقه. اذا كي بغيتي هاد اللعابه انت غيكون عندهم psychique وغيكون عندهم استعداد نفسي وغتكون عندهم تأطير وعندهم تكوين وعندهم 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 وعندهم. وحنا كنشوفوا الوفد ديال الجامعة كامل في ال banc de touche، هذا كيغوت من هنا، هذا كيغوت من هنا، كلشي داير entraîneur، كلشي داير coach، كلشي داير مسؤول، كلشي تيحكم. وعاد المؤامره. نبيل، اسمح لي نقاطعك، ولكن غنقاطعك ب commentaire ديال هشام، راه باين، ما عرفتش واش كيبان لك دابا في الشاشه، كتلقى les commentaires نبيل؟ انا غنشوفو دابا. ها هو باين، ها هو باين في الشاشه، هو طالع في الشاشه. هشام قال لك قول نبيل نهار هشام نهار تايلاند، هشام فريد غادي بسرعة قياسية واخا ما كنصحوش بها باش يشد الطياره. شكون هو اللي قالها؟ هذا هشام فريد. قصة اخرى هذيك علي المكاوي ما غاديش، كنا حنا في اللويزيه لاعبين، اتصل بيا السي الكاتب العام سي بو عيشي الله يذكره بالخير، كاتب الاداري ديال الجامعة. عيط ليا، السلام عليكم. وعليكم السلام، السي بو عيشي ça va مزيان، كلشي مزيان بخير. قلت له فين؟ قال لي فين؟ قلت له ودي راه حنا في اللويزيه لاعبين واحد ال concours. قال لي راه بغاك السي عرشان اتصل به. قلت له مرحبا. قطعت انا وياه، اتصلت بالسيد الرئيس السي عرشان، السلام لاباس مزيان الحاج كلشي مزيان. قال لي فين؟ قلت له انا ودي راه حنا في اللويزيه راه مقرب المغرب. قال لي راه عندنا واحد المشكل، راه علي راه وقع لي واحد الكسر في رجلو، واش عندك الوراق ديال هشام بولعسل؟ قلت ليش من وراء؟ قال لي واش عندك prise en charge، عندك الموافقة ديال الوالدين، مغادرة التراب الوطني؟ قلت لي جميع الوثائق عندي، كلشي، اي ورقة بغيتي عندي، عندك. قلت لي جميع الوثائق عندي. هي شوف الله يرضي عليك، حنا راه غنمشيو نلعبوا la coupe في تايلاند، خصك غدا ان شاء الله مع، حيت خصنا الدراري غندوب الطيارة مع الوحدة، خصك تجيني 8 الصباح نتلاقاو في الرباط، جيب معاك هشام، جيب les boules، جيب دوك الوثائق ديالو كاملين. المهم انا عيطت واحد الصديق الله يذكره بخير، خوت ديالي تا هو، جينا وعاود اتصلنا ببوزنيقه، عيط لبوات هشام، جا عندي، قلت لي شوف اودي راه غادي يمشي معنا هشام، راه غادي يمشي لتايلاند. قلت الحاجة ودي راه الدري عنده، قال لك هذاك الشيء ما تسولوش في المدرسة، هذاك الشيء على حسابي. نسى شي حاجة اخرى، واش الدري en forme؟ قلت لي en forme. قال لي قول لي جيبو الصباح 8، لقاتني في الرباط، وقفنا كنتسناو الحاج عرشان قدام، جا لقينا السي البوعيشي، لقينا السي ازدي، كنتسناو الحاج. جا الحاج سلم علينا، دخلنا كيدير ودي كيدير هادشي في نفس النهار اللي كاين فيه الطيارة، هادشي في نفس النهار اللي فيه الطيارة. انا غادي معاك 8:15، 8:30 وقف علينا الحاج، وقف دخلنا، عمر شي وراق سيناهم، ريقل الوريقات ديال هشام بولعسل. قال لي صافي ريقل السي بوعيشي، ريقل دوك الوريقات، قال انت سير انت والسي الحسن سيروا للسفاره. مشينا للسفاره باش ناخذوا الفيزا، مشينا مع 10 الا ربع ناخذوا الفيزا. مشينا بقينا كنتسناو السفير ما كاينش، بقينا كنتسناو. الحاج مشى للقهوة عيط ليه السي الحسن، السلام الحاج راه حنا باقي راه ال dossier دفعتو داكشي راه ما كاينش السفير. قال له كيفاش؟ قال له راه ما كاينش. قال لي تسنى قطع، علاش ما قلتيهاش؟ قطعنا شوية، جا التليفون عاوتاني عند الحاج عيط لينا 10 دقائق بالحساب، خرجوا عطيناهم الوثائق، مشاو دوك الوثائق مشاو عند السفير تفاليداو، رجعوا خدينا الفيزا. رجعنا عند الحاج، السلام عليكم الحاج الوريقات خديناهم في 11:30 هذيك الساعة. دابا كان تدخل ديال الرئيس ديال العرشان، مكالمة هاتفيه 2 دقائق خدينا الفيزا، ما كايناش تسنيناش، تهز الملف من تما من السفارة مشات للدار تفاليدات، جات الفيزا، جينا وقفنا، جا عندنا الحاج الله ولدي الله يسخر، واش en forme ولدي الله يرضي عليك، الله يرضي عليك هادي، يلاه سيروا الله يسهل عليكم، يلاه ولدي هشام حمر لنا وجهنا، راه نتوما غاديين الدراري راهما 3، راه معاكم السي حفيظ وانت هو الرابع، راه غتكونوا لاعبين دوبلات. واخا ناض هز التليفون قال لي عيط للسي حفيظ باش يدوز عندنا يدي هشام. عيطنا للسي حفيظ، عيط لي السي حسن، ça va مزيان. قال له السي حفيظ واش غدي معاك هشام بولحسن، راه هو وريقات، راه فيزا ديالو كلشي ناضي. قال له كيفاش؟ قال له راه هشام غيمشي معاكم. قال له قال له هشام غيمشي. قال لي حنا فتنا الرباط. قال له فين؟ قال له فتنا، حنا راه قربنا، راه فتنا بوزنيق، قربنا للمحمديه، راه خصنا نكونوا تما مع الوحدة الا ربع ولا ما نعرف. جوج ديك الساعة قال السي الحسن، عطيهم فلوس. قال لي فريد واش، قال لي صافي نوصلهم حتى للمطار. عطانا الحاج، تحية فريد النبي، عطانا الحاج تحية، عطانا الحاج عطانا فلوس ديال l'essence، لانه واش قلت لك صافي 500 درهم فايت انا ديال l'essence، عطانا 5، عندنا الطوموبيل 4 4 essence. قال لك سيروا وصلوا عند الدراري، اي حاجة في الطريق عيطوا ليا، الله يعاون. صافي سيروا تبعوا الدراري، اي حاجة عيطوا ليا في الطريق. ومن هذا المنبر كنشكر جميع الاخوان وجميع الدراري، وكنشكر لا حفيظ ولا اجواد حفيظ من قريب النار. غادي في الطريق كنعيط لبنار، بنار في مصر تيقول لي حنا قربنا للمطار، منين غندخلوا من ال terminal عندنا تقطعات الفيزا، تقطع ديك الساعة، قطع ليه البي ديال الطيارة كلشي تقطعات ديك الساعة، شي ما عرفتش كيفاش تتقطع الطيارة، تقطع كلشي، واصل للوراق كلشي ناضي. عيطنا ليه في نفس خويا بنار غادي كيهضر معايا في التليفون، شحال غاديين حنا؟ غاديين 240 280 باش غادي ما كنصحوش بها السي نبيل، ولكن على اي انت كتعاود لنا قصة mais نرجو توخي الحذر. ما علينا، وصلنا كنتواصل مع السي بنار غادي وشاد معايا البوليسي، حبسنا في الطريق، حل لينا البوليسي في البلا، طلب البوليسي بقى كيطلب في اللاعب المنتخب مسكين، حل لنا دفعت هشام بحال ما هكا، مشينا هي فين داو الوصافه ديال كاس القارات. فقط السي نبيل اسمح لي غادي نشوف غير شوية ديال les commentaires ونرجع عندك باش نبقاو على تهبطني واحد الدقيقة مكالمة ونعاود نرجع. حيد غير الصوت، حيد غير الصوت، غنحيد غير الصوت انا بين ما رجع عندنا السي نبيل. Alors نتفاعلوا فقط مع les commentaires، غادي نبيل راه كيسمعنا. السي بن هي قال لك خليهم يفرشوا الواقع والمسيرين. حنا باش كنتكلموا الاخوان، لانه هادشي ما كانش مبرمج، فهو كان فقط سؤال بالنسبة لنبيل على سبب الغياب ديالو. شوف فين ولينا، يعني ولينا في مشاكل واحدة اخرى، ولينا في قصص اللي هي قصة من الماضي، ولكن عندنا دلالات في الحاضر. ملي كنشوفوا الا كاينه الرغبة وكاينه العزيمة فكلشي ممكن يكون. السي نبيل كيعاودنا قصة كيفاش انهم جراو وجدوا وراق في النهار باش يأهلوا لاعب المنتخب الوطني. السي نبيل كيحكي لنا كيفاش الكاريزما ديال الرئيس السابق ديال الكره الحديدية السي عرشان، كيفاش باش نرجعوا نبيل، نرجعوا ليه الصوت. نرجعوا الصوت. نبيل كتسمعنا دابا؟ سامعك اخويا. Alors غير قبل مني مشيتي فحاولت نوضح الاخوان اللي كيهضروا على هاد القصص هادو، فهو كان مجرد سؤال والسي نبيل فمشى. شنو استفدت انا شخصيا من هذا ال message؟ انه الا كانت الارادة القوية فكلشي كيتسخر، كلشي كيجري من اجل تاهيل اللاعب ديال المنتخب الوطني. شفنا كيفاش السي نبيل، كيفاش السي هشام، كيفاش السي فريد، الناس اللي جراو باش يلحقوا هشام باللاعب ديال المنتخب. شفنا كيفاش بالنهار تيطلق البوليس تيقول لي الله يحفظك ما تسدش الباب، وتيهضر معايا بالنهار الطريق تيقول، كنقول اش من ال terminal، تيقول لي ال terminal فلان فلان فلان، وغادي وكيدوي معايا في التليفون فين ما فين قربتو، كنقول حنا قربنا، تندوزو على الرادارات، ما كاين لا gendarmes لا والو، كاين الرادارات غير كيفلاشيونا. ما شحال من procès خلص خاي فريد هذاك النهار، ما عليناش كلشي تيدوز. غير هو تنهضروا مني عيب، انا وقعوا لي قصص باش كنصاوب، غير باش طلعت هذيك فاش كنت كنمشي نطلع ندير الدراري الفيزا وطلع وجمع الوريقات وطلع وصاوب. هنا العذاب، كاين فرق كبير باش تصاوب فيزا في نص ساعة، التليفون كلشي كيتسخر، كلشي كيخدم. كانت كاريزما، كانت الهيبة. انا ما كنافق حتى واحد، الحق تنقولوا لكلشي. نبيل، فين مشى هذا الحماس، هذا الحماس كله، هادشي اللي كتعاود لينا وهذا الحماس ديالك فين مشى؟ ما خويا يونس، انا شنهضر معاك، انا عندي، انا في 2011 رجعت للبوز، انا 2011 رجعت، 2012 رجعت لل les boules. انا كنت حبست les boules في 2007، 2008 حبست les boules، رجعت الوقت اللي رجعت برشا، رجعت بالدراري الصغار، وكاتب وثيقة شراكة اللي درت مع المجلس البلدي في 2012، اقسم لك بالله الا عندي copie ديالها باش درتها، الفوز ببطولات العالم في الكره الحديدية وتاهيل شبان للمنافسات الدولية والفوز ببطولات العالم وتاهيل شبان قادرين على حمل المشعل في بطوله. كانت ديك الساعة كيقولوا بان بطولات العالم العاب ال Jeux olympiques غتكون 2024، كنقول لهم هذيك الساعة في 2012 نقول لهم غنأهلوا ابطال الالعاب الاولمبية 2024 في عقد الشراكة ديالي مع المجلس البلدي فيها 5 سنين، 5 سنوات. كنشكر الناس ديال المجلس البلدي، هما كانوا كيعاونونا، تيعطيوك ال transport، تيعطيوك اي حاجة، تدير الدراري الصغار تيتعاونوا معاك. اللي ما عندوش ربح في هذا الشيء وكان تيعاونونا كل سيمانه، تيعطونا الطوموبيل كل سيمانه، carburant سير. اذا نرجعوا شوية للتفاعل مع الاخوة، وغادي نرجع نسولك سؤال ثاني سي نبيل. تحية سي احمد، ترفع القبعة على هذا الرجل يقصد نبيل. سي يوسف تريزاتين، لا يوجد مستحيل مع اطار نبيل عماد. تيمشي وقال لك هل يعقل لمنتخب ان يسافر بهذه الطريقة؟ القصة سي رفيق كانت فقط من بعد ما انسحب علي، كنظن متكاوي، ماشي انسحب علي ليلة الاحد، علي ليلة الاحد الناس مقطعين الفيزا، مقطعين الوريقات ديالهم، كلشي مريقل الدراري. هما خصهم يديروا ال départ نهار الاثنين، نهار الاحد علي كان مشى للحمام، زلق، تهرس من تهرس، ما بقاش غادي. نهار الاحد خاص اللي غيمشي ويكونوا راقية موجودين. هذه كانت حاله استثنائية، اذا فقط باش نجاوبوا على النقطة الاستثنائية. كان ديك الساعة هشام بوعسير الله جا من la Chine. اذا هذا الشيء كامل نبيل، هذا الشيء اللي بغيت نوصل ليه انا، يعني ملي كنتكلم مع نبيل، فدائما النقاش مع نبيل الا كنا نتكلموا على الشبان، الا كنا رجعنا نتكلموا على التكوين. فمدرسه بحال بوزنيقه، ماشي انا كلامي هذا، mais كلام الناس كاملين، حرام انه مدرسه بحال بوزنيقه انها ما يتخادش بيديها وانه ما تزيدش بها القدام. بالنسبة لي شخصيا حرام اطار كنبيل عماد انه ما نستافدوش، ماشي ما نعاونوش، هو ما تنظنش انه محتاج مساعدة من شي واحد، mais ما ناخذوش بيدو ونكمل نخليوه يعني يمشي في هذا الشيء اللي باغي. نربطوا شوية الماضي بالحاضر وهاد القصص اللي عاودتينا السي نبيل بالواقع. الواقع هو ان المنتخب الوطني ما قدرش ياخذ فيزا لفرنسا كنظن باش يمشي للماستر. الواقع اخويا نبيل هو ان اظن انه DTN المدير التقني الوطني ما خداش فيزا باش يمشي اظن البنين ولا تايلاند، ما عرفتش، ياك نبيل؟ بنين، championnat du monde، البنين، coupe du monde. فهنا غنرجعوا للكاريزما، اين تظهر قوة ديال المكتب الجامعي اللي ممكن يدافع على جامعه؟ واش ما عندناش ناس بكاريزما ديال عرشان؟ واش ما عندناش ناس بكاريزما ديال نبيل اللي يقدروا يدافعوا على مصالح ديال اللاعبين وانهم يوفروا فيزا فين ما بغينا نلعبوا في العالم، ماشي فقط في البنين او فرنسا؟ سي يونس باش نجيك من الاخر، كاينين الناس وكاينين الناس بسطاء وكاين الناس متواضعين، عندهم من الافكار ما لا يحصى وعندهم علاقات ويقدروا يعاونوك في اي حاجة. ولكن الغريب في الامر هو كاينه محاربة ديال هاد الناس. محاربه. راه انا خدمت، انا راه كنت مدير عضو في العصبة ديال الوسط مع السي عرشان مني كان رئيس فيها، ومع السي الشرقاوي ومع السي عرشان والدكتور جود بن ميلود. كتشوف ديك الساعة كيفاش الناس كانت كتخدم، ناس اداريين، اجتماع كديروا مع السي عرشان، راه ما كاينش السي عرشان ولا راه السي عرشان راه نبيل جالس معاه، كتناقش معاه نقاط جدول الاعمال، كتناقش معاه لا صوت، ما كاينش حكا ولا انا صافي كتريح في الطابله كيقول لي كلشي مقاد، كلشي كيتناقش. نرجعوا كان معنا عمر، هو كان عمر بتي oui، غير هو باش نكونوا فاهمين، راه المشكل راه ماشي في الاشخاص كمسير، راه المشكل حتى فينا حنا كلشي ساكت، كلشي راضي على هذا الشيء، الناس راضية، الناس عاجبها الحال، الناس عادية، الناس عاجبها الحال. concours ب 60000 ريال 70000 ريال، العشوائيات تلعبوا في الزبابل صافي، الناس مساكن بليل كيبغيو يلعبوا les boules، وكاين واحد الفئات مستخدمين هما اللي كيدرقوا شي بشي وغادا شي كيلاقي على شي، هما راه ماشي ما تيعرفوش، باش تكون فاهم انا راه ماشي ما تيعرفوش، راه كيعرفوا يخدموا مصالحهم الشخصية، تيعرفوا يخدموا في الشركات ديالهم، تيعرفوا يسيروا المشاريع ديالهم، وما تعرفوش يسيروا جامعه، ما تعرفوش يديروا علاقات، ما تعرفوش يديروا sponsor، ما تعرفوا يديروا حتى حاجة، راه ما يمكنش. اما ما تيرضاوش، اما ما باغينش، اما والنقطة الوحيدة اللي قلتها وكنعاود نقولها، هاد الناس هما اصلا ما مفاهمينش. دوزت معاهم باش هادشي بان نبيل، هادشي مورا فاش هما ما فاهمينش، راه هما ما كاينش عندنا مكتب موحد، يعني على الاقل برجل واحد، فكل واحد كيلغي بالغا. دابا سبب المشكل ديالنا حالي هو عدم التفاهم ديالهم. اللي حنا البارح كنا كنظنهم انه مكتب جامعي واحد. هو كيقول لي باك من الخيمة طاح، قال لي باك طاح، قال لي من الخيمة خرج. وراه الجامع العام غير قانوني يا صاحبي، الجامع العام انتخابي دايز غير قانوني يا صاحبي. وكان الزوير النهار الاول يا صاحبي، يوم انتخابات كانت الزوير يا صاحبي، من ذاك النهار وقع صراعات يا صاحبي، من يوم انتخابات المكتب الجامعي وقع صراعات، وكنبداو نديروا الخواطر لا وصافي وهادي وهادي، ولكن بنادم راه اللي في راسو راه حتى واحد ما غيدوز الواحد هذاك الشيء اللي داز عليه، وكيبقى تشوف المشكل ديال الكره الحديدية، المشكل ديال الكره الحديدية هو حتى واحد ما راضي بواحد، ما باغينش يخدموا الكره الحديدية. هاد الناس هاد راه ماشي شي حاجة واعرة، راه ساهله، شي راه عطا الله، راه جوج كواري وسير تلعب، ما كطلب حتى شي حاجة. حنا واش حشومه صاحبي، وبولودرومات كانوا كيهضر عليهم عرشان، كيهضروا عليهم من على ديك 10 سنين هادي، حنا باقي كنهضروا على البولودروم. نبيل خويا برافو عليك اللي جبتي القصة ديال البولودروم. مؤخرا انتشرت في الفيسبوك واحد الصورة كنظن لاحها كنظن الصديق حميد بيزين، اللي فيها واحد الوعد وقيله ولا شي حاجة بولودروم، هذه وقع 4 ديال السنوات. فين وصلت ديك القضية؟ وراه وصلت، راه البولودروم تبنى، راه من عهد الدكتور جود والسي عرشان، وكانت في قنيطره مع السي الرباح، وكانت في فاس مع السي قاسم، وكانت في مراكش، 3 البقع غيداروا des boulodromes. وكان السي عرشان خرج مشروع دراسة المشروع، دراسة ديال المشروع، والبقاع يتخادوا، وكانت اتفاقية مع الوزارة ومع الاراضي كيفاش، ولحد داك الشيء باقي لحد الان ما كاين حتى حاجة. اذا فين هما الاخوة اللي كيتكلموا على الانجازات ديال هذا المكتب الجامعي؟ بغيتهم يبانوا، والله الا بغيتهم يبانوا، بغيتهم يكذبونا ويعطونا انجاز واحد، ماشي انجازات، يعطونا انجاز واحد. اخوه اللي كيتكلموا على هذه الجامعة ولا هذه العهده هذه، يعطونا انجاز واحد تم تحقيقه. انا اطالب بانجاز واحد. انا دينا Coupe des Nations ديال الشبان، ودينا Coupe des Nations ديال les dames وقيله ديناه، ودرنا troisième place je pense، troisième place junior في تايلاند. حتى الانجازات التقنية نبيل هي مزيانه وتحسب للجامعة، ولكن المكتب او الاهداف ديال الجامعة فهي اسمى بكثير، لانه كنتكلموا على l'infrastructure، كنتكلموا على بنيه تحتيه. تنتكلموا على تكوين وتاطير منظومة ديال التحكيم، كنتكلموا على تاطير الانديه، على الاخذ بيد الانديه، كنتكلموا على اننا نلعبوا في اماكن نقيه. يعني ملي كنتكلموا على الجامعة راه كما كيقول الاخوان، راه لحد الساعة الكره الحديدية غادا فقط مجهودات ديال الانديه، وانا مع مجهودات. شوف ال séance باش نجيك من الاخر، مجهودات اندية ولا مجهودات لاعبين؟ غير مجهودات لاعبين. راه النادي ما عندوش، النادي واش كاين اندية كيخلصوا على اللاعبه ديالهم 3 ولا 4 في الألف في المية اللي كيخلصوا، عندهم امكانيات تيخلصوا. وماشي الاخر شكون منشط البطوله؟ منشط الى الناس اللي عندهم استقرار مادي هما اللي تيخرجوا تيلعبوا نهار الحد فقط، ولا عنده طوموبيل كيهز معاه واحد جوج الناس ولا ثلاثة الناس. ما عندناش مستشهرين، ما عندناش ملاعب، ما عندناش بنيه تحتيه، ولا لعابه المنتخب ما عندناش les boules صاحبي، لعابه المنتخب ما خدامينش. انا غنبقاو نهضروا هادشي راه ما غاديش يتقاد. حنا كنهضروا على الحالي دابا، الحالي. على ذكر les boules، انا كنت تلاقيت مع مسؤولين ديال المنتخبات الافريقية، ومن بينهم المنتخب الموريتاني، وكنت لعبت ب les boules ديالهم وكنتكلموا، لقيت des boules فيهم الاسم ديال اللاعب مغربي. قال لي في كل تظاهرة وفي كل تربص تنجيو كنلقاو les boules ديالنا، فين ما تيعيطوا لهم ال concentration اولا كيبغيو يمشيو شي تظاهره، على الاقل تيلقاو les boules خاصين بديك التظاهره. ما تجيوش معاك les boules، يعني كيقول لك جي للمنتخب جيب غير صاكك بلا ما يكونوش فيه les boules. ادنى الايمان نبيل. وفي تايلاند مشينا لاعبين عندنا جوج، ودي خليني ساكت، وعندنا جوج كواري وكنبدلو كره. هشام بولعسل عنده جوج كواري وكيبدل كره الثالثه، كيبدل لاعبين دوبلات. ها هو بالنار الا كان دابا انا يكذبني، ها هو اجود الا كان هنا ولا المنقاري يكذبني. هشام بولعسل ما عارفش، كيسحب راسو غادي تريبلات، غادي ب deux boules. مني وصلوا لتايلاند ما عندوش الكواري، جاو يلعبوا دوبلات عنده جوج كواري، مشاو الدراري طلبوا لي واحد الكره كحلة، خداها بدا لاعب بها، لاعبين ضد فرنسا بالنار وهشام، تيمشي كيدير لهم جوج كاروات، كيمشي كيبدل كره اخرى، كيمشي كيدير لهم carreau اخر. واحد الوقت زاد معاهم الزيد، ولات مع 8 9 غيربحوهم الدراري، غيربحهم هشام غير صافي يربحوهم. ناضوا مشاو عيطوا ل l'arbitre، ساريو روبينو عيطوا ل l'arbitre، قالوا دي السيد راه كيبدل les boules. وهو يدخل corner الله يرحمه ديال تايلاند، وكان هزيمة. هضروا مع l'arbitre، تنهضر معاك، هضروا مع l'arbitre، قال لي علاش ما ديكلارتيش في الاول؟ قال لي لا، هو يهضر مع l'arbitre مع هشام، قال لي ما تبقاش تبدل الكواري ولعب بها هكا كحلة، قال لي ما عندوش حق يلعب بها، قال لي مشي دابا تقول، وربحوهم الدراري. هادشي في المنتخب بالنار وهشام. نرجعوا شوية نبيل، نرجعوا للوضع الحالي. سمعنا مؤخرا ان المكتب الجامعي عقد واحد الاجتماع، تم التدارس في مجموعة الاشياء. اولا نبغي رايك قبل ما ندخلوا في اشنو التسريبات، لانه ما عندناش la version، ما عندناش شي حاجة officielle، عندنا فقط تسريبات. mais قبل ما ندخلوا في المضمون اخي نبيل، كيفاش انت كتشوف هاد السرية التامة اللي تتم بها عقد اجتماعات؟ واش حنا لا ننتمي؟ واش هاد الجامعة هي حكر على هاد الناس هادو؟ واش هي ضيعه خاصة؟ واش هي ملك خاص باش ما يتمش اعلام وسائل الاعلام الحديدية ووسائل الاعلام الوطنية هكذا اجتماعات ويعطونا المخرجات ديالها؟ قبل ما ندخلوا في المضمون نبيل، هاد السرية اللي كيتم بها هاد الاجتماعات علاش؟ انا نقول لك السرية ماشي غير اليوم، السرية راه ساري بها العمل. هما تيخرجوا وثائق، تيخرجوا ديال شي حاجة فيها شي حاجة زوينة كتكتب. انا راه عام دابا ما شفت شي ورقة خرجت من الجامعة، عام ولا عام ونص ما شفتش ال cachet. واش ما بقاش المداد، ما بقاوش الاوراق، ما بقيش. فينا هو الاعلام ديال الجامعة، العام ديال الجامعة، فينا هو السيد الرئيس ديال الجامعة؟ ما خرجت تخرج حتى ورقة. اذا حنا غادا هكاك. واش وحنا كنتسناو، واش كنتسناو؟ راه الناس هما ما كاينينش اصلا. نديرو حنا هما هاد الجمع هذا باش كيتبت لنا حنا بان هاد الناس داروا جمع عام. كاين شي اثبات؟ اجتماع ماشي جمع عام، غير اجتماع. واش كاين شي اثبات باش غيديروا هاد الجمع عام؟ ما كاينش. واش داروا شي اجتماع؟ ما كاينش. لحد الساعة انا كنقول ما كاينش. فقط سي نبيل سمحتي لي، غادي عندي واحد الملاحظة احد الاصدقاء. نبيل غنقاطعك دقيقه، حاول تقاد الكاميرا. سي محمد ابو العباس، خويا، مع كامل احترامي لك سيدي محمد ابو العباس، ما غنمشيوش على الاهواء ديالك، ماشي انت اللي غتقول لنا الاسئلة اللي غادي نسولوها، ما غتحددش لنا انت الموضوع. فالمسالة بسيطة جدا، راقك ما نتكلم فيه فمرحبا بك ومرحبا بجميع الاخوة، لم يرق فبضغطه زر واحدة تستطيع انك تخرج وتمشي. زعما باش نكونوا واضحين، لان ارضاء الجميع فهي غاية لا تدرك، وبالتالي ما غاديش نمشيو معك السي ابو العباس. ما بغيتش نجاوبك لان قبيلة وانت كتكررها، فإلا عجبك هادشي اللي كنديروه وهادشي اللي كتناقشوا مرحبا بك بكل فرح ومرحبا، ما عجبكش راه بضغطه زر تفك المشكل. سي نبيل لك الكلمة. فيما يخص السرية اللي تم بها الاجتماعات. واخا انا غنجاوبك. كما خرجت اسرار بان الجامعة بان المكتب الجامعي اجتمع، وتيقولوا بان ما غيكونش الجمع العام. تاكدنا من المعلومة، غير علاش هاد السرية؟ علاش ما يدرش بلاغ في الصفحة الرسمية؟ علاش ما يخبروش؟ مناش خايفين؟ الله اعلم. سولني نقول لك حاجة واحدة، مناش خايفين، ونزيدك حاجة اخرى. ربما التسريبات اللي خرجت ماشي صحيحه، لان هادشي انا راه كبرت في هادشي هذا ماشي صحيحه، ونعطيك تقريبا واحد 80% غيكون الجمع العام. نوصل التسريبات، نوصل المضمون. انا ما بغيتش نتكلم، ما بغيتش نعطي المضمون بزاف. لا قبل كما قال السي محمد un compte rendu، يعني كنعرفوا بانه ملي كيكون واحد الاجتماع ديال واحد الهيئة معينة كيكون اولا واحد الاخبار بانه راه غنجتمعوا في التاريخ الفلاني المكان الفلاني، كيكون كيخرجوا لنا بعض الصور على الاخوان اللي كاينين تما وجدول الاعمال، وفي اخر المطاف تيخرجوا لنا بواحد البلاغ تيقول لنا راه تم من خلال هذا الاجتماع هذا راه تناولنا النقاط الفلانية والفلانيه، راه حنا اتفقنا على كذا وكذا باعتبارنا جزء من هذه المنظومة. راه حتى الشركات اللي هي ملك خاص، سي نبيل غير فقط، حتى الشركات اللي هي ملك خاص لما يديروا فيها اللي بغاو، راه هما كذلك ملي كيديروا اجتماعات كيخرجوا بواحد ال compte rendu فيه داكشي. فما بالك بمؤسسه تمول بالمال العام، مؤسسة يعني الناس منتخبين تسير مؤسسة تقريبا تنقولوا مؤسسة عموميه. شي غنبقاو نعاودوا الهضرة science، راه نفس الهضرة اللي تنقول لك، راه هاد الناس ما باغينش يقولوا لنا شنو كاين. راه عام ونص صاحبي، عام ونص ما عمرها خرجت شي ورقة صاحبي، عام ونص. دابا رد معنا البال، واش عمرها خرجت شي، واش خرجت شي بلاغ ديال الناس اللي بغاو ينظموا بطوله المغرب؟ واش خرجت شي بلاغ ديال الناس اللي بغاو ينظموا كاس العرش؟ ما كتخرج حتى ورقة، حتى كتسمع غدا كتخرج كتلقى في الفيسبوك ينظم كذا وكذا كاس العرش، ينظم كذا وكذا بطوله المغرب. هادشي اللي كاين. حتى الفيسبوك ما بقى كيخرج فيه والو. نبيل حتى الفيسبوك ما بقى كيخرج فيه والو، ما كانش كيخرج، ما كانش كتخرج وثيقة رسمية، كتخرج وثيقة رسمية اخر المطاف كتخرج وثيقة رسمية. وغنكون على يقين السيونس، وقول هاد الدري قالها بحكم التجربة، الجمع العام غادي يكون وغادي يدار وما غيعلنوش عليه حتى تقرب 15 يوم عاد غيعلنوا لك داكشي قانوني، باش ما يتقواش، باش ماشي شي لائحة جديدة تبان ليهم، ولا باش الناس تبقى راقية حقا راه ما كاين والو، راه بقينا هاد الناس راه ما كاين والو. اذا من حنا كنهضروا حنا على الجمع العام ديال الجامعة، فين هو الجمعة العامة ديال العصب؟ العصب الشاويه داروا الجمع العام ديالهم، دابا با الشاويه دارت الجمع عام، قريبه عصبه عصبه الرباط سالا وقيل الاسبوع المقبل على ما كنظن، انا ما سمعت. اييه راه عندنا 9 العصب. نبقاو في الجامعة نبيل الا سمحتي لي، نبقاو في الجامعة. من خلال التسريبات اللي تسربات فكانوا مجموعة، لانه ملي ما كيكونش بلاغ رسمي، وباش نكونوا متفقين، ملي كيكونش البلاغ رسمي من عند الجهة المعنية بالامر، فراه هي كتفتح الباب للتاويلات، وكتفتح الباب للتسريبات، وكتفتح الباب لاي واحد يقول اشنو يعني التخمينات ديالو او لا الاستنتاجات ديالو. فمن بين التسريبات اللي خرجت هو انه فعلا تم الاتفاق على جمع عام لواحد التاريخ تقريبا نقدر نجزم انه تاريخ حتى دوز الحكم ديال الطاس بهذا المعنى هذه، يعني حتى تحكم الطاس واحد التاريخ اللي كنظن بعيد شهر 2 او من بعد شهر 2، وممكن يتم تغييره الا ما حكماتش الطاس. واش غتبقى الجامعة ديالنا مرهونه بحكم الطاس؟ لانه عينا ودنينا ضرونا بهذه الكلمة طاس طاس طاس. اشنو اقصى ما ممكن نحققوه من الطاس انا؟ اشنو احسن حاجة ممكن نحققوها في هذا الطاس؟ نقدروا كاع حنا خدينا كاع البراءة. واش اللي بغيت نفهم هنا، واش الاشخاص، واش الجامعة عندها شي مشكل؟ اذا كان عند الجامعة شي مشكل، كان عندها مشكل واحد كنتطرق ليه، هو لماذا لم يشارك المنتخب الوطني المغربي؟ هذيك هي اللي قالت الجامعة تقدر تخرج وترفع دعوه وتمشي للطاس، دعوه استعجاليه، هذيك نقدر نتفاهم معاك. واش الجامعة خارجه اشخاص، حنا ماشي ضدهم، حنا معاهم وكيبقاو خوتنا وصحابنا، ولكن في نطاق ما هو قانوني او اداري رحنا بعنا كلشي، بعنا منتخب على قدو، بعنا جمهور على قدو. رحنا كنحماقوا على الكره الحديدية، كنحماقوا على المنتخب اصاحبي تيلعب. علاش الجامعة ما رفعتش دعوه ضد الاتحاد الدولي؟ لماذا لم يشارك المنتخب الوطني المغربي في الطاس؟ دارت دعوه استعجاليه غيتم البت فيها قبل من البطولة، قبل من البطولة، وكتعطي لها date ديال البطولة، وتقدر تمشي اكبر هيئة في المغرب تساند الجامعة. ودابا ملي تيخرجوا لنا شي كونطات، شي سميات ما عمرني سمعتهم، تيقول حكا راه الوزير قال لهم ما ديروش جمعان. تا واش تا الحماق هذا؟ ولا الوزير قال، كتقرا شي كومونتيرات كتلقى لا نبيل، السي نبيل الا سمحتي لي كتسمعني؟ ايوا شوف ثاني وقرا les commentaires، عطيني واحد الدقيقة وانا معاك. يلا مرحبا. اذا قرا les commentaires. يلا بشوية. Alors تحية للسي عبد الله الدرهم، قال لك تم تغليط احدهم بشكل مقصود ليعلن ان الجامعة قررت تاجيل العام الى حين صدور قرار طاس. ممكن سي محمد سيونس، هذا رايي وعليك ان تحترمه. Bien sûr غادي نحترمه. سي محمد ابو العباس سيونس، هذا رايي وعليك انك تحترمه وبزر هكذا انسحب. نبيل وكاتب والكره الحديدية مرحبا بك سيونس والكره الحديدية، ومن طلبتي مني وانت بالنسبة لك صحفي بديل مرحبا. لا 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 لا، غير باش نكونوا واضحين السي ابو العباس، قلت لك الا ما عجبكش ما قلتلكش انسحب، وما عمرني ما غادي نقول لك سير في حالك، فقط قلت لك الا ما عجبكش النقاش فين غادي دابا راه بامكان انك تنسحب. وكنعاود نكررها لك دابا لانه ماشي سبه، ماشي معياره، ماشي قلة ادب مني، بالعكس الا انت حيت انت قبيلة حنا كنتناقشوا في موضوع انت كتزربنا، لا دخلوا لي في هذه هضروا لي في هذه، راه ما نهضروش على حسب الهوى ديالك. فمسالة بسيطة، تيعجبك النقاش اللي حنا فيه راه مرحبا بك، ما عجبكش راه غادي تضيع وقتك معنا. c'est ساهل اخويا. Alors فقط نجي غير نوضح واحد الكلمة قبل ما يتكلم، قبل باش يرجع نبيل، ونبيل خلاها في اخر حاجة تكلم فيها هي الوزير، بانه يقال وزير وزير وزير. انا غنبغي نجاوب الاخوان اللي كيتكلموا واللي دائما كيحاولوا يدخلوا لنا كلمة ديال الوزير، وتي دائما كيكون عندنا النقاش وملي كيتحاصروا في الزاوية هاد المسؤولين ديالنا، ملي كيتحاصروا في الزاوية يعني ما كيلقاوش باش يجاوبونا، ما كيلقاوش باش يجاوبوا المتتبعين، ماشي حنا كنتكلموا ككره حديديه، تيخرجوا لينا بواحد المخرجات ما مفادوه. وانا غادي نكون صريح كما اعتمدتوا معايا الصراحة، وهذا جهلي عليكم. فدائما ملي كيتحاصروا المسؤولين في الزاوية بسبب من الاسباب كيخرجوا لنا بعد واحد البعبع سميتو الوزير، كيبغيو يخلعونا شي شوية وكيقولوا لنا راه الوزير صاحب الرئيس، راه الوزير قال للجامعة، راه الوزير راه صاحب هذا، راه الله يرحم لكم الوالدين. فنحن كلنا مغاربة عندنا جميع الحقوق. هذاك الوزير اللي كتكلموا عليه وزير ديالنا كاملين، ما تخلعوناش به لانه وزير علينا، وزير علينا ومعانا. اذا فين ما كيتحاصروا المسؤولين في الزاوية وما كيلقاوش باش يجاوبونا، لا راه دابا الوزير راه حقق الوزير، لا راه فلان تلاقى مع الوزير، لا راه الرئيس قال له الوزير، لا راه الرئيس دار تصويره مع الوزير، لا غنمشي بعيد، لا راه الرئيس من حزب ديال الوزير. فليكن الاخوان، فليكن الرئيس من حزب الوزير، ولا الوزير من حزب الرئيس، ولا الرئيس من الله اعلم. فنحن نبقاو مغاربة كاملين، وحتى واحد ما غادي يخلعنا بالوزير لان الوزير ديالنا كاملين، بان الكره الحديدية والجامعة الملكية ديالنا كاملين. اذا هذه النبيل ربما ما حضرتي لهاش، لانه غالبا تيبقاو دائما فيما كيتحاصروا في الزاويه. لا، راه الوزير راه تلاقى معاه البارح في ذاك الاجتماع ديال الحزب، وراه قال ليه هذيك مسائل ديال الحزب كتبقى في الحزب. ملي كنتكلموا على الجامعة كنتكلموا على حنا كمنتسبين ديال الجامعة الملكيه، ماشي كل مرة تحاصرتوا وكل مرة ما لقيتوش الاجوبه، وكل مرة باش تغطيو على الفشل ديالكم تخرجوا لنا بهذه البروباغندا ديال لا راه الوزير قال لينا وراه الرئيس ديالنا تلاقى مع الوزير وراه حيت هو في الحزب ديالو. لنفرض انه في الحزب ديالو، لنفرض انه رئيس الجامعة في الحزب ديال رئيس الحكومه، ومن بعد يدير اللي بغى. واش هو ملك الجامعة في هذا المنطق هذا؟ الله يرحم الوالدين، اذا ما تبقاوش كل مرة فين ما تحاسبوا تجبدوا لنا كلمة ديال الوزير، لان الوزير ديالنا كامل والحكومة ديالنا كاملين. ولا كنتي انت كيجمعك معاه الحزب، حنا كتجي معنا معاه حتى مغربي. تفضل اخي نبيل. سمعنا شنو باش نقاطعك، سمعني باش ما تعصبش بزاف. هو في القانون الاساسي، القانون الاساسي 30.09 والقانون الاساسي ديال الجمعيات الرياضية يمنع منعا كليا دمج السياسة مع الرياضة ودمج التوجه الديني مع الرياضة، كاينه في القانون الاساسي. نعطيك غير واحد البند حاطين لنا واحد من المسؤولين، اسمح لي نبيل، هذيك المرة في الصفحة الرسمية ديال الجامعة كانوا حاطين لنا واحد من المسؤولين داير badge ديال الحزب، وهذا الشيء كيمنعوا القانون، لانه ما يمكنش هذيك الكاسكيت ديال الحزب كتخدم بها في الحزب، ما تجيش ديرها لنا في الصفحة ديال الجامعة. اسمح لي اخي نبيل. شوف انا نعطيك واحد باش ما نمشيوش، المادة 21 في القانون الاساسي 30.09، القانون الاساسي 30.09 اش كتقول؟ تقول لك فرض احترام هذا النظام الاساسي وكذا انظمة الجامعة الدولية للكرة الحديدية التي تنضوي اليها الجامعة وتوجيهاتها وقراراتها ومدونه اخلاقياتها من قبل اجهزتها ومستخدميها. هذه المادة 21 في القانون الاساسي 30.09 ديال الجامعات الرياضية، تيقول لك فرض احترام هذا النظام الاساسي وكذا انظمة الجامعة الدولية للكرة الحديدية التي تنضوي اليها الجامعة وتوجيهاتها وقراراتها ومدونه اخلاقياتها من قبل اجهزتها ومستخدميها. وفينا هو نبيل هذا الجميع هذا البند اللي كيقول لك حنا كننتميو لاجهزة دولية وعلينا احترامها، فينا هو الاحترام ديالها ملي كيقول لك حنا شنو عندنا ما نديروا بهذه الجامعة نلعبوا غير بيناتنا. المادة بلاتي اشريف، بلاتي نزيدك اشريف، راه كاين شي حوايج اخرى. الجامعة غير قانونية لا ما كانتش منخرطه في الجامعة الدولية. قولها لهم، قولها لهم، عاود لي نبيل، عاود قولها لهم. الجامعة الملكية المغربية غير قانونية اذا لم تنخرط في جامعه الدولية وتمثل المغرب في اكبر المحافل الدولية. باش تكونوا فاهمين. وهادشي نبيل غنقاطعك لانه انت بغيت انا سمحتي، وغنزيد نتكلم بانه هادشي كيتماشى مع استراتيجية اللي غادا بها الدولة في اطار الرياضة وفي اطار الخطابات السامية ديال جلاله الملك اللي كتنص على انه الرياضة من القاطرات ديال الاقتصاد الوطني، اننا كنستعملوا الدبلوماسية الرياضية، وانه المغرب يعني في الاستراتيجية ديالو الجديدة انه كيسعى لتنظيم اكبر عدد ديال التظاهرات الدولية اللي تسلط الضوء على المغرب ولتشجيع السياحة وعلى المغرب وعلى المنتخبات المغربية انه تشارك في جميع التظاهرات الممكنة خارج المغرب. هذه استراتيجية ديال الدولة، ما يجيش عندنا واحد لا يفقه شيئا لا في التسيير لا في الرياضة ويقول لك بعد ما نديروا الجامعة الدولية نلعبوا غير بيناتنا. لعب بيناتك انت لعب بينك وبين راسك، ماشي حنا اللي نلعبوا بيناتنا. سير انا انت هو راني انا ما بقيتش animateur دابا. يونس غير باش تمشيش بعاد بزاف، الناس اللي ما قارياش ولا الناس اللي ما كتبغي تبول علينا قول لهم غادي نرجعوا للمناظره، مناظرة الصخيرات 2008 وخطاب صاحب الجلاله حول الرياضة والرياضيين، وخطاب رسمي موجه لمسيري الجامعات ومسيري الجامعات المحلية ومسيري الجهات بدعم الرياضة بشتى الوسائل. وغادي نرجعوا للخطاب وغادي يمكن نعطيو وغنكوبيو وغنحطوا لك خطاب صاحب الجلاله في مؤتمر ديال الصخيرات، مناظرة حول الرياضة والرياضيين 2008، كان تيشرف عليها الجنرال حسني بن سليمان. اذا حنا ملي غنبداو حنا كنحرموا عباد الله ونديروا اللي بغيتو، راه ماشي زريبه، دايرة ماشي زريبه، دايرة مؤسسة عموميه، باش حنا ما نديروش الجامع العام ديال 2023 ما داش، ونديروا الجامع العام ديال 2022 بالكوطه، نخترقوا القانون وندوزوه وكلشي ساكت، ونديروا 21 درهم بني ملال بالكوطه غير قانوني بتاتا، ونديروا ديال 22 و23 ما نديروش، و24 كنتحداو تالين. اذا واش هاد البلاد ما فيهاش الرجال؟ انا هاد ال message غنقولها من دابا، واش هاد البلاد ولا هاد الرياضة ما فيهاش الرجال اللي تيبغيوها؟ ما فيهاش الرجال. على هاد الحساب حنا كنا ماشي رجال، ملي كنلقاو مجموعة ديال الاشخاص كتسيرنا بحال البيادق، ينظموا البطولات الوقت اللي بغاو، يديو اللي وقت اللي بغاو، يديروا اللي بغاو، يحضروا الوقت اللي بغاو، لا sponsor، لا ما لا اندية، لا قاعات، لا فلوس ديال الدولة. فين هما؟ الشريف راه تقريبا مليار ديال السنتيم اللي تخسرات، اشنو درنا بها؟ واش كاين شي تكوين؟ كاين شي تأطير؟ كاين شي دراري درنا لهم شي تكوين؟ لعابه المنتخب اطرناهم، خدمناهم، درنا لهم شي contrat، درنا لهم طوموبيلات، شرينا لهم ديور، شنو درنا؟ شي boulodrome؟ درنا شي حاجة؟ ما درنا والو. حتى من بطولات افريقيا اللي تنظمات راه ما خسرت، يمكن على ما كنظن راه الجامعة ما خسرت فيها حتى درهم. هذه كتجي ميزانية خاصة لبطولات افريقيا، وملي بطولات افريقيا حنا ندوزوها بالوزارة كتعاوننا، ولا فين هما المستشهرين وفين هما حقوق البث؟ شركة، شي شركة جات كتصور تما، ما نعرف هذاك الشيء. المهم هادشي كنبقى نهضر فيه كنزيد نحماق، وغنبقى نهضر. هادشي علاش طرت، حسيت براسي مرضت ومرضت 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 بزاف، وعطيت شبر ديال الاتساع وهكاك. ملي كياكلني راسي عاوتاني، وملي كنبقى نشوف هادشي كنحس بالحقره، كنحس بالحقره وتنحس بالذل. انا واحد من الناس، هاد الناس اللي كيلعبوا les boules، واش حنا مدلولين حتى لهاد الدرجة؟ هذا من هذا المنبر انا غنوجه، غادي نجاوب غير واحد ال commentaire ونعطيك تكلم. السي محمد المصلوحي، تحياتي خويا، قال لك السي يونس هل سمعت احد اعضاء الجمعية يتباهون بالسيد الوزير؟ هذه مجرد تاويلات. اولا ما سمعت حتى شي مسؤول كيتباهى بالوزير، هي وراه قلتها الا سمعتي كلامي في الاول، قلت يروج بعض المحيطين بالجامعة، بعض التابعين، بعض الحاسين الكابا و je m'excuse pour le terme، وبعض المطبلين اللي هما اساس هذه النكبة اكثر من المسؤولين على هاد بعض الحياحه في هذه الجملة هذه، هما يروجون انه راه الاشاعة اكثر من الخبر. انا بغيت نجاوبهم على الترويج ديالهم، على هذوك الناس اللي ما يقدروش يقولوها بصفة مباشرة بطبيعة الحال، هذوك المحيطين بهم، هذوك الحاسين الكافه، هذوك المشوشين، هذوك الحياحه ديالهم، حتى هذوك اللي كيستعملوا باش كيجيو غدو لا راه ابون، راه الناقد راه مع فلان، راه الناقد لا راه يخدم اجندة فلان، لا راه الناقد ضد المنصوري، راه الناقد مع السالك، انا راه مع لا ضد المنصوري ما معاه، ما ضد السالك ما معاه، ما مع بن عمر، ما مع حتى شي واحد، باش نكونوا فاهمين. انا كندوي داكشي اللي باغي نقولو تنقولو من داري، كنقول داكشي، كنبري الذمة ديالي بيني وبين نفسي وكنمشي نعس tout simplement. اذا باش نعاود نكرر السي المصلوحي، هادو اشياء كتروج، انا بغيت نجاوب عليها. السيد الوزير، غادي نعاود نقولها، السيد الوزير الذي يتكلمون عنه والذي ينتمي الى نفس حزب رئيس الجامعة ديالنا، الا بغى يدخل كطرف معنا في هذه الجامعة هذه فمرحبا به، كلنا مغاربة وكيجمعنا قانون واحد. بغى يبقى على نفس المسافة كما رانا معتادين راه مرحبا. اما باش نجيو نتكلموا، باش يجي شي واحد كما بغى يكون نوعه يجي يتقوى علينا في الرياضة ديالنا، في الجامعة ديالنا، بغطاء حزبي، هادشي ما غنسمحوش به، وما غنسمحوش بان تدخل السياسة في الرياضة ديالنا وفي اي رياضة كما بغات تكون. ما كنتكلمش فقط على الكره الحديدية، هذه رياضة يسيرها ناس ينتمون للرياضة، نحترم اشخاصهم، نحترمهم، والاحترام راه تنتلاقاهم وتسلموا علينا، ولكن ننتقدهم بصفتهم كمسؤولين. اذا غير باش نسدوا هذا الباب هذا، وباش ما يجيش شي واحد يفرعن علينا بهذه اللغة هذه ويطلقوا لنا دوك ويجيو دوك المشوشين، لا راه الوزير، ما كاين حتى شي وزير غادي يطالب بخلق القانون السي نبيل، ما كاينش حتى شي وزير غادي يطالب بخلق القانون، الا انا بغيت نكون طرف في هذه القضية هذه، وما غيبقاش عندنا ننتقدوا حنا الجميع، غنوليو ننتقدوا هذا الوزير. راه ما كاين حتى شي واحد فوق القانون، راه الاجماع الوحيد اللي كاين هو على صاحب الجلاله في هذه البلاد، من غير صاحب الجلاله، من غير الملك، هذه البلاد اللي عنده اجماع ديال الامة، راه حتى واحد ما عليه الاجماع، وكل شيء محط انتقاد وكل شيء انتقدوا، ويكون وزير ديال ما شنو كون بغيت. واخا خلينا نفصل بالموضوع. دابا حنا ملي كنهضروا على القانون، والقانون اصلا حنا ما مطبقينوش، حنا ما مطبقينوش القانون، لان كلشي غادي عشوائي يا صاحبي. راه 90، راه 40% ديال الاندية ولا 50%، 70%، 80% غير قانونية صاحبي. راه هاد الناس ملي كتجي تهضر خدامين، الناس خدامين، الناس لاعبه les boules، التيرات، السكواريك، سير تلعب والسلام عليكم وصافي. راه بحال لاعبين، راه قلت لك راه بحال لا حنا غير مؤهلين اصاحبي. راه ما عندناش بطوله احترافيه، ما عندناش دوريات جهويه احترافيه، ما عندناش مؤسسة جامعية كتفرض راسها كمؤسسه، ما عندهاش اكاديميه، ما عندهاش تكوين مستمر، ما عندهاش تكوين مؤطرين، ما عندهاش تكوين مدربين، ما عندهاش تكوين مدراء تقنيين، ما عندهاش تكوين اداريين، ما عندهاش تكوين اعلاميين. نحن حبر على ورق، تنقولها وتنعاود نقولها. اذا شنو داروا هادو باش يبقاو جاتين على قلوبنا ثاني واحد 4 سنين واحدة اخرى؟ شنو شي حاجة اللي تشفع عليهم باش يزيدوا يصدموا علينا عاوتاني كما ما زاطمين علينا؟ بركة غير الظروف، بركة غير مشاكلنا الخاصه، بركة غير الوضع اللي كيعيشوا العالم بصفة عامه، يزيدوا حتى الرياضة حتى هي يعذبونا فيها. ولا رجعنا لواحد، لا رجعنا، نرجعوا غنعاودوا نزيدوا نعاودوا نناقشوا في هذا الموضوع هذا. راه حنا هما اللي درنا هاد الناس وحنا اللي قادين نحيدوا هاد الناس، غير باش تكونوا فاهمين. الا كنتي كتسنى العصبة ولا تسنى الانديه، والله لا تحيدت، والله لا تبدلت، لان كاين الناس كيتخلصوا، الاندية كتخلص، ما كايناش مع سميت اندية عندها الوراق، غير ورقه، ما عنده حتى شي حاجة قانون، ما عندوش الاعتماد اصلا. ونتحدى انا الجامعة، نتحدى العصبه. شوف انا هما الناس نتحدى العصبة ونتحدى الجامعة الا جبدت لينا الاعتماد، الا عندها هي اصلا الاعتماد. قليل ديال الاندية في المغرب اللي عندهم الاعتماد، ونقول لك على رؤوس الاصابع: Stade Marocain، يوسفيه، خريبكا، بعض الاندية الكبيرة اللي عندها بالامكانيات وعندها الشروط. وبعض الاندية حيت سهلت المسطره واحد شويه، شي اندية نقولوا داروا بعض القوانين وخداو الاعتماد ديالهم، كاين اللي باقي كيتسنى الاعتماد. اما حنا كجامعه نحن ليس لدينا الاعتماد كجامعه من عند الوزاره، ما عندناش الاعتماد، باقي ما عندناش اعتماد. راه ديك الحالة هذه خرجت la liste ديال الجامعات اللي عندها الاعتماد، تكونوا فاهمين. من حدنا حنا كنتسناو، باقي كنتسناو، حنا كنتسناو هاد الناس. والله هاد الكره الحديدية ما غتزيد لقدام، اقسم لك بالله الا غنبقاو نلعبوا في التراب وغنبقاو نلعبوا في الوسخ، وغتبقى تشوف اللاعبه هما هما، وغتبقى تشوف المسيرين هما هما، وغتبقى تشوف لاعب ديال المنتخب الوطني حنا كنبغى تتفق عليه. راه لاعب المنتخب الوطني، كنعاود نقولها وقلت هذيك المره، انا كان ما كرهتش نجي نتمنى نشوف لاعب ديال المنتخب الوطني، نتصور معاه في طوموبيلتو، بدارو، بفلوسو، برزقو، عنده contrat، عنده مستشهرين وجامع على قدا. عباد الله راه لا يعقل صاحبي، ما عندهاش مستشهر صاحبي، وراه لا يعقل صاحبي. وكاينين باش نزيدك، الا كانت شي حاجة كدور في الخفاء حنا ما كنعرفوش، الله اعلم. راه كاينين تونيات فيهم لوغوات ديال l'équipe nationale، ونرجعوا نقلبوهم وغادي تلقاو الا كانوا هاد الناس. ها ربما الشركة المصنعه، اللوغو ديال الشركة المصنعه. ما خصهاش تخلص، خصها تخلصنا. واخا حنا ما نهضرش، واخا الشركة المصنعة ماشي مشكل، دوزها. اذا هذا المغرب هذا ما فيهش شركات، ما كاين اتصالات، ما كاين Orange، ما كاين انوي، ما كاين كوكا، ما كاين. هو السي عادل المقدم نبيل، هو نبيل السي عادل المقدم اللي كان كنشكروه وكنتمناو له دائما الشفاء، والحمد لله خويا عادل على سلامتك. قال لك جبنا مستشهرين وجراو عليهم، ها هو نموذج، ها عادل المقدم كلشي كيعرفوه، ها هو شوف. صح، من هذا المنبر كنحيي وكنتمناو. جاوبوه جاوبوه، وا الحياحه، راه انا غنولي حياح، راه قررت نبيل، انت انا غادي نولي حياح، حيت هذاك سميتو الحياحه والمطبلين واللي ما عندهمش يحشموا. ها هو قال لكم جبنا مستشهرين وجرينا عليه، انا غنبدا ندير داك الحماق ديال الحياح. oui نبيل. سيونس، اقسم لك بالله الى المشروع اللي قدموه ناس ما كيلعبوش الكره الحديديه، ما كيلعبوش كره حديديه، وكانوا حاضرين فيهم اشخاص راهم حاضرين معاك هنا، وكانوا حاضرين، وكنشكر من الناس ديال اسفي اللي كان معايا ايوب والنملي، وكانوا الناس في المغرب كامل، خالد ابران، عبد الله الدرهام. وكانوا بزاف ديال الناس وحضروا معنا دكاترة بمستوى عالي، وقدموا واحد البرنامج la fédération اللي ديتو ليهم وحطيتو ليهم. اقسم لك بالله العظيم الا من ذاك الوقت لدابا حنا مشروع كنا داخلين فيه بان، وكاين واحد السيد الدكتور اقسم لك بالله العلي العظيم الى اول من المشاريع اللي كنا غندخلوا بهم هما تصنيع الكرات الحديديه. وشحال غيتقام عندنا المشروع؟ ب 120 مليون. وهذه من المشاريع اللي حاربتها، وكان غيتصاوبوا لهم مسار، غيتصاوب لهم مسار réseau ديال الجامعة الملكية المغربية على الصعيد الوطني، على الصعيد الوطني في ظرف ديال 3 سنين غيتصاوب هذاك ال réseau، غيكون التكوين ديال الاعلاميين، التكوين ديال الاداريين، غتكون كلشي haut niveau. يعني في ظرف ديال 3 سنين، في ظرف 3 سنين غتولي الجامعة الملكية تدخل الفلوس، او عندها staff اعلامي. هما ما باغيش داك الشيء، هما باغيين يبقى الكلاخ المبين، هذوك حيت هما اللي مسلكينهم. باش نكونوا معاكم احترامي للجميع، باغيين يبقى داك الشيء هو على ما هو عليه قبل. ودائما كنعاود ناكد بانه كل الاحترام والتقدير للاشخاص المسؤولين، كنعاودها والسي نبيل راه تا هو معايا، كنحترموا الاشخاص، والدليل هو اننا كنتواصلوا معاهم، كنتلاقاو معاهم، كيرحبوا بينا، ولكن هذا ما كينفيش اننا ننتقدوهم صفاتهم كمسؤولين. سي عدي مقدم اخويا نبيل راه جاوبك، غادي ناخذوا لان مادام تكلمنا، مادام voilà هو هذا، مادام تكلمنا على المستشير ف غادي ناخذوا عدي بن مقدم. قال لك جبت ليهم بالوتي، كنظن ديال حتى هي ديال سانتا سوزانا اسبانيا، voilà، ولعبوا بالتونيات ديالو بطولة العالم سانتا سوزانا، voilà، وما بغاوش يكملوا معاه وما سمعنا منهم حتى الله يرحم الوالدين. وقولوا لي يا يونس ما تغوتش، قول لي يا يونس ما تعصبش، وقول لي يا يونس لا راه جاوبوا غير عادي نشوف. جاوبوا اخويا نبيل، جاوب. والسي عادل راه هادشي راني عارف، وانا علاش قلت لك هادشي راه شفتو بعيني، علاش قلت لك championnat du monde تلعبوا بتونيات، غير كنوصل ال message وبغيت عادل حتى هو يهضر. راه لا يعقل السيوف، حنا راه لا يعقل غننظموا كاس افريقيا وغنطلبوا شركة غنجيو غنعطيو واحد الفلوس باش تنقل لنا داك الشيء عشوائي. فين هي الصفحة وفين هي فين هو؟ شوف اخويا يونس، غنبقى شوف هادشي الهضرة غنبقاو نعاودوا فيها، راه من هنا حتى 1900 2900 وغنبقاو نفس الحوار. غنبقاو نعاودوها حيت ما تيحشموش، وحتى حنا ما غنعياوش، هما ما كيعياوش وحتى حنا ما كنعياوش، باش نكونوا واضحين. هذا خدينا على العاتق ديالنا نبيل، اسمح لي غنقاطعك. شحال عندك ديال واحد السؤال، شحال عندك ديال المشاهدين؟ شحال دابا؟ 100. واو، هذوك 100 انا من هذا المنبر تنقول لهم اقسم لكم بالله العلي العظيم اذا غنخرج واحد الوثيقة عما قريب، واش كاين الرجال وغنخرجوها قانونية. انا ما عام ما غنتسناو اغلبية ديال المكتب الجامعي، ما غنتسناو عدد الاندية زائد النصف، وغنوصلوا اعلى سده بالبلاد. اقسم لك بالله العلي العظيم عما قريب، عما قريب، هذا ما كاينش واحد الشهر غادا تخرج، ما اقل من شهر غادا تخرج، وهنا غادي نعرفوا واش حنا كاينين ولا ما كاينينش، واش هاد الناس اللي كيسيروا هاد الجامعة واش ما عليهمش شي سلطة، واش غير جيو غا صايقينا هكاك، واش ما كاينش محاسبات. وانا نقول لك واحد الكلمة، انا كنطلب يا ربي، وانا من اول واحد كنقول ما باغيش جمع عامان. انا اقسم لك بالله ما باغي جمع عام عادي، ما باغي جمع عام استثنائي. هاد الناس خصهم يتحاسبوا، والمال العام فينا هو. درنا جمع عام، حنا واخا دير جمع عام وتمشي وسالينا وسير بحالك، لا اخويا ما بغيناش جمع عام. انا من الاولين اللي ما كنطالبوش بالجمع عام، كنطالبوا بالمحاسبه ديال نبيل. غنبقاو في الجمع العام ونبقاو في الطاس، وغنزيد نعاود نكرر المرة المليون، حيت كاين شي وحدين هناك من يسبح في الماء العكر. للمرة المليون غنقولوها، ننتقد السياسة ديال الجامعة، ننتقد السي خالد المنصوري في تسييرو، ونعتبر الحقبة ديالو حقبة فاشلة في امتياز، وهذا حقنا. ننتقد المسؤولين، ولكن في نفس الوقت يعني احنا مع السي خالد المنصوري، احنا مع السي صادق قرماح انهم ياخذوا البراءة وان شاء الله احنا معاهم. ولكن ماذا بعد البراءة؟ انا نعطيك واحد الاحتمال نبيل وممكن تمشي معايا فيه، انا واخد ورقة وستيلو. دابا الازمة من خلال المراسلات ديالو اللي كانت عنده، سواء مع جمعية اللاعبين، سواء مع صفحة الناقد بطريقة غير مباشرة، يلا نقولوها بحال هكا، لمح، لان قال لك انا الجامعة ما عندي ما حتى شي مشكل. علاش الجامعة داعياني في الطاس؟ لانه حنا مشينا درنا دعوه باسم الجامعة في الطاس، هذا اولا غلط، وبالتالي ماذا يترتب عنه؟ نفرض اخي نبيل انه الطاس حكمت لنا بالبراءة الاشخاص، ناض الجامعة الدولية ودارت لنا التوقيف جامعه 3 سنين، اشنو استفدنا اخي نبيل؟ وهادشي اللي غنمشيو في اتجاه، هادشي اللي غاديين فيه. ما غنستافدوا والو. علاش الجامعة والمسؤولين الجامعيين بدون استثناء ناضوا تيجريو وناضوا نصبوا محامي وناضوا كيتقاتلوا، داروا دعوه ديال استئناف وواقفين، لدرجة انه يقال، انا ما عارفش، قيل انه خلصنا حتى داك ال quote-part ديال الجامعة الدولية في المحكمة ديال الطاس حتى هو خلصناه. علاش؟ تمسكا بالبراءة ديال المسؤولين ديالنا اللي حنا معاهم فيها. واخا، علاش ما كانش نفس التمسك وكانت نفس الحماس وكانت نفس الاجراءات باش نديروا قرار ضد الاتحاد الدولي ونجريو في الطاس باش المنتخب ديالنا يشارك في ديجون؟ علاش ما درناش بنفس الطريقه، كيف ما بنفس الحماس وبنفس الشجاعة اللي مشينا كندافعوا بها على جوج اشخاص؟ علاش ما درناش بحالها ندافعوا على حقوق المنتخب الوطني وندعيو الاتحاد الدولي في الطاس ويحكم لنا قبل من ديجون، سواء بالاه ولا باللا؟ علاش نبيل عندنا ازدواجية ديال المعايير؟ اذا هنا تنقول لك حنا ما عندناش المصلحه، ما عندناش مصلحة عامة ديال الوطن، عندنا مصلحة شخصيه. ما كاينش مشكل نبيل، اسمح لي اخويا، اسمح لي، راه ماشي عطا الله. مني وقع المشكل ديال ديجون تجمعوا الخوت، تجمعوا تصاحبوا ما تجمعوا، تجمعوا، قال لك واش فيها كاع الا ما شاركناش؟ اذا المنتخب يشارك في بطوله العالم، واش فيها لا ما شاركناش نلعبوا بيناتنا؟ ولكن مني كاين المشكل ديال الاشخاص نديروا الطاس والفرطاس والطاسه وكل شيء ونمشيو حتى المرتفين باش نجيبوا البراءه. علاش باش مشينا دافعنا على حقوق المنتخب يشارك فيه؟ زعما ما فهمت باش من منطق تيمشيو هذا الشيء، باش من منطق. ويمكن لك، شوف شوف، نزيدك الجديد، يمكن لك غتنتظر في شهر 8 وشهر البطولات الجايين المغرب ما غيشاركش الا بقينا على هذه الحالة هذه. المغرب ما غيشاركش لا في ال championnat ديال ال mixte، لا في الفردي، لا في المزدوج، لا المختلط، لا ثلاثي، لا شبان، لا ثلاثي سيدات، لا كبار. اش فيها كاع لعبه بيناتنا؟ شنو فيها كاع لعبه بيناتنا؟ ولا حنا ديما لاعبين بيناتنا. واخا معليش، نرجعوا واحد شوية للوراء. واش كتعرف بان اي واحد عنده كاريزما قوية في المغرب كيتحارب؟ اي واحد كيبغي المصلحة ديال البلاد كيتحارب، اي واحد كيشوه الصورة ديالو، اي واحد كيعطيه وعود خاويه. نعطيك واحد النقطة ربما الناس ما عارفيناش، الناس، حيت هادشي كلشي كيدوز سري، ما كيعرفوا حتى واحد. واش كتعرف بان السي عرشان، الله يذكره بخير والله يشافيه، وكنتمناو يكون معنا شي السي عرشان اخر، السي عرشان جات نهار ترأس الجامعة، ترأسها كرجل حديدي، حديدي، كنهضر معاك كرجل حديدي. وداك السيد، هذاك السيد كنت نعرف بزاف د الحوايج. ما كانش شي واحد كتسمعنا سيونس؟ كنسمعك اخويا، غير كمل. كانوا تيقولوا بان le grand Manitou، الرجل الديكتاتوري، وكانوا الناس الاعضاء ديال الجامعه، الناس ديال اعضاء الجامعه، الناس ديال الجامعه، واخا، الناس ديال الجامعة كانوا كيقولوا بان السي عرشان ما كيخلناش نخدمو وما باغيش يخدم وما باغيش يدير وما à l'envers، بالعكس. والسيد ما محتاج، سد الروبينيات كاملين مسدودين، كلهم مسدودين، ما كاينش اللي غادي شي درهم. كانت فلوس كتشيط، ما كاين، ما عرفوا ما يديروا بها، تيقول لهم هاكو سيروا ديروا، ما عرفوا، وما بغاو السيد يدير كلشي. ما عليناش. سي عرشان من اول وحدين اللي كان تيتحارب مع ازمه، واول ناس، هذه كنقولها وغنعاود نقولها وراهم عارفين وكيتصنتوا دابا وتيعرفوا الهضرة اللي تنقول، من الناس اللي قالوا للسي عرشان شوف انت راجل سياسي كبير وهادي وحنا معاك و l'Afrique كلها معاك وهادي، وغادي ترشح ضد ازمه. كانوا عيشوا الوهم، حنا بغينا نشدوا الاتحاد الدولي وهذاك ازمة راه ما غاديش ما ماشي. هما بالعكس، هما راه كيهضروا مع ازمة باش يحيدوا عرشان اللي كان فارض عليهم واحد السلطة. انا راه ما تنخاف من حتى واحد. راه كانوا كيديروا لي بيلانتيات باش هو يطير. كيقول لي راه صافي مشينا للبنين معاك، بوركينا فاسو معاك، نيجيريا معاك، مالي معاك، موريتانيا معاك، l'Afrique كلها معاك، وشي دول ديال اسيا، وغادي ترشح. وترشح، جاب صوت واحد ديالو عادي، مشكل. وداز عاوتاني وقع ليه مشكل عاوتاني ديال الاتحاد الكاب، ومشى ودافع على راسو وخرج محضر ديال الاتحاد الدولي بان السي عرشان هضر بواحد البلاغة، بواحد الفصاحة، ودافع على راسو بكل حرية، وعند واحد الطلاقه باش كان تيهضر بديك اللغة الفرنسية اللي ما عمرهم ما كانوش كيتخيلوا هما داك السيد كيهضر في داك ال niveau دبلوماسي كبير. جا ورجع بحال الفيروس. راه فينا حنا، باش نكونوا فاهمين، راه حنا اللي ما باغينش ناس في مستوى كبير، ناس في مستوى عالي يهزوا هاد الكره الحديدية ونهزوا ال niveau. حنا اللي ما باغينش. الكذب الكاذب اخاي يونس، لا الجامعة ولا العصبة ولا الاندية، ما راه احد الان كنقول لك راه حنا حبر على ورق. حنا فالحين في التوقيفات، فالحين في تعيين ديال الحكام، فالحين نسكتوا على التزوير. وانا عندي التزوير بطولة المغرب ووريتو لهم بالدليل عباد الله، بالدليل. système suisse عندهم deux PC، واحد تيخرجوا فيه ال classement، وواحد كيدخلوا فيه النقاط باش يكون التزوير، باش يطلعوا واحد الفرقات اخرين. واش هاد الناس واش غيحمقوك اصاحبي؟ تنقول التزوير بالعلالي بالوثائق، وناس حاضرين وشهدوا كيكتبوا حنا ربحنا ما خسرناش، ودوك الوثائق خرجوا بالغلط وخديتهم وصورتهم، ها هو كانوا حاضرين، والناس اللي كانوا حاضرين براكش يكذبوني. وملي سالينا الناس ما على بالهمش، كلشي مشى بحالو، كلشي فرحان، وانا تنغوت ونقول ما عباد الله، وهاد التزوير اصاحبي، وهاد الناس راهم ربحوا، نتوما دايرينهم خاسرين، وهادو خسروا درتوهم رابحين. شوف خيونس، غنبقاو نعاودو نهضرو، غنعاودو نهضرو من هذا المنبر. كنحيي المناضلين، كنحيي الناس اللي عندهم غيره، الناس اللي كيهضروا بكل حرقه على هاد الرياضة هادي، تيهضروا عليها بكل حرقه وتيحبوها. وحنا عندنا تاريخ اصاحبي، راه تاريخ كبير تدفن اصاحبي، عندنا اكثر من 100 عام اصاحبي، راه 100 عام ديال الكره الحديدية اصاحبي، راه تاريخ. راه بطولات العالم راه تنظمت في المغرب هادشي من عام، راه قبل في الخمسينات وفي الستينات، باقي دول ما كاينينش اصلا، ما كاينينش حتى الخريطة دول. راه حشومه اصاحبي، عندنا ابطال عالميين اصاحبي، ماشي وخلي البطولات، الوصافه ونصف النهاية والنهايات والنهايات وبطولات كبار اصاحبي، وتسير انت كتشوف لا حول ولا قوة الا بالله. حنا ما عندناش ديك الروح ديال اليد في اليد. كنتمناو، وديك المرة قلتها وكنعاود نقولها، عباد الله راه ما عندكمش منافس، عباد الله ما تبقاوش تخموا تنعسوا الوهم وانتم خايفين ما نخرجوش، ما نقولوش، لا ما تقولش، لا حكا شكون غيترشح، لا غنديروا هذا، لا غنديروا، وديروا اللي بغيتو، وخرجوا لنا عطيونا اوراق، حطوا لنا واحد البرنامج عمل، حطوا لنا واحد استراتيجية، حطوا لنا شي مشروع اصاحبي، حطوا لنا شي حاجة غنحسوا بروسنا رتحنا حنا رياضة، راه هذه رياضة. سي نبيل بقات لنا 5 دقائق باش نختموا، غنحاول ما امكن اننا نحترموا 90 دقيقة اللي اتفقنا عليها. بقات لنا 5 دقائق السي نبيل غنتكلموا فيها شوية في الحلول، اشنو ممكن يدار. كنعرفوا بان كنعيشوا دابا واحد المرحلة اللي هي صعبة، مرحلة اللي ما بقيناش كنطلعوا بزاف التاهيل والرقي بالرياضة، اكثر ما ولينا فقط باغي نردوا هذه الكره الحديدية للطريق السليم ديالها. ف وباختصار اخويا نبيل، لا ممكن في نظرك انت كاطار وطني اللي عايشتي مجموعة ديال الرؤساء وعايشتي مجموعة ديال الولايات، شنو الحلول اللي بين يدينا دابا اللي تكون اقرب للتحقيق في الواقع باش نخرجوا من هذا الظلام، من هذا الطريق الحالي اللي حنا؟ خويا يونس، باش نجيك من الاخر، على حساب ما كنعرفش انا وعلى حساب ما كنشوف، راه ما عندناش حل، راه ما عندهاش حل، ما كاينش الحل. راه واخا الناس غيعاودوا يجلسوا غدا وغادي يجلسوا غدا وغيديروا جمعان، اقسم لك بالله العلي العظيم حتى غيدار جمعان وغيدار ديال 23 وديال 24، حيت هاد النقطة جبتها انا بالضبط. غيديروا جمعان ديال 23 وغيديروا جمعان ديال 24 وغيديروا مكتب وضربوا راسكم مع الحيط وغيدوزوا. التقرير الادبي والمالي وغيدوزوا التقرير الادبي. نبقاو في جاوبني، نبقاو في السؤال. شنو الحلول اللي كتشوفها انت قابله دابا؟ خليهم هما شنو باغيين، هما يديروا اللي بغاو. واش قابله ولا اللي خاصها تكون؟ لا اسمح، واش شوف كتشوفها اقرب للتحقيق؟ شوف، ما كاينش الحل. الحل الوحيد تنقول لك، الحل الوحيد خاص عريضة موقعه من جل ممارسي المغرب، وغادي ترفع الوزارة وغترفع الديوان الملكي وغترفع السده العالية بالله، وغيخرج تحقيق في هذا الشيء هذا، وغيخرج تحقيق في هذه المؤامرات، وغيخرج تحقيق في هذه التوقيفات اللي دايرين لعباد الله والتعسفات اللي دايرين لعباد الله، وغيخرج تحقيق في اندية اللي حبر على ورق وكتسير. راه حبر على ورق اصاحبي، راه كاين نادي ما عنده حتى لاعب وكيسير اصاحبي، راه لا يعقل. اذا الحل الواحد عندنا راه déjà كنت قلت لك، الا بقيتي عاقل راه عام وعامين هذه باش جلسنا. نبيل، نقاطعك غير دقيقه. في نفس التوقيت متابعينا الكرام، نفس السؤال الموجه لنبيل فهو موجه لكم، بغيتكم تجاوبوني في les commentaires. كلكم متابعين، كلكم كنعرفوكم، كلكم مهتمين بالشركة الحديديه، كلكم اعطيونا حلول اللي كتشوفوها ممكنه، لعل وعسى تلقى اذان صاغيه. كما نبيل راه غادي يعطينا في المباشر الحلول اللي كتشوفوها، انتم كذلك كتبوا لنا الحلول اللي كتشوفوها ممكنه. كما اخويا نبيل، اسمح لي. خويا يونس، دابا بدون راه ريحنا انا وياك، كنا تناقشنا تقريبا واحد 3 سنين و4 سنين، وقلتها لك، قلت لك راه الجامعة تسير نحو التوقيف، ورجع للفيديو. الله قديم. الله الثاني اللي درت معاك نبيل. قلت لك السي يونس، قلت لي شنو الحل؟ قلت لك الحل الوحيد هو خاصها تقطع هبره في هذا le terme، خاصها تقطع هبره دابا دابا خاصها تقطع. ودازت عامين وحنا فين وصلنا؟ ومازال غتشوف الأسوأ، مازال غادي تشوف الأسوأ. شكيب الحريزي المنصور، السي شكيب الرئيس ديالنا كيقول لك الحل هو الوزارة الوصية في اتجاه لجنة مؤقته. شنو بان لك هذا الحل هنا؟ الوزارة الوصية خاصها سند قانوني علاش غتبني، باش مابقاوش نهضروا عاوتاني. انا معاك، ولكن بماذا؟ واش رؤساء الاندية دايرين شكايه؟ واش اللاعبين دايرين شي شكايه؟ واش العصاب دايرين شي شكايه؟ ما كاين حتى شي حاجه، ما كاينش سند قانوني. واش عندك شي سند قانوني علاش غتبني هذه الوزاره؟ ما عندناش. اذا الحل الوحيد، انا كنقول لك الحل الوحيد هو عريضة وراه موجوده، انا كنقولها بهذا المنبر وسمعوا، عريضة راه موجودة والان راه كتصوب الكترونية باش غنخرجها، وغنخرجها بهذا الاسم ديال هذا العبد، وغنخرجها باسميه جل ممارسي الكره الحديدية في المغرب. ما كاين لا رئيس، لا رئيس عصبه، لا رئيس نادي، لا والو. كتجوج كواري، كتلعب les boules، عندك الحق تهضر على هذه الرياضه، سواء عندك لا بطاقة ولا ما عندكش البطاقه، عندك الحق تهضر على هذه الرياضة هذه. وغادا تسينا وغادي يوقع عباد الله وغادي نرفعوها الناس المسؤوله، وزارة الداخلية ووزير الشباب والرياضه، ونوصلوها للديوان الملكي وغنوصلوها فين ما بغات توصل توصل، لان هادشي هذا فاق، هادشي راه بزاف اصاحبي، راه ما بقاوش نعاود. راه كنقول لك هو غير دار جمعان ودار جامعه وتاسس كما بغات، وغيتحط عاوتاني كيف ما بغاو، وغيتبلاصاو كيما بغاو، وغيداروا العصاب عاوتاني كيف ما بغاو، وغيتحط داكشي كيف ما بغا، وغنبقاو في نفس السيناريو، وغيبقاو ديما كنطلبوا، وغنبقاو ديما كنلعبوا في الزبل، وغنبقاو ديما كنمشيو نسعاو، وغنبقاو ديما عندي غير نمشيو يدقوا على شي رئيس النادي، الله يرحم باك عاونا، عطينا، بغينا les coupes، بغينا التونيات. وغنبقاو ديما مدلولين، وغنبقاو ديما عندنا راجل في عمره 70 عام كيلعب مع لاعب المنتخب، وغنبقاو ديما هكا بهاد العشوائيه، وغنبقاو هكا حتى شوف واش غيجي. اذا كان هذا الجيل الجديد عاوتاني جاي، هذا الجيل جاي، شي جيل اخر ما نعرف. المهم من غير هادشي راه ما كاينه حتى شي حاجه، وكنقولها وكنعاود نقول، اقسم لك بالله العلي العظيم يا ما تسنى حاجة من هاد الناس، ماشي كاشخاص، حيت هما ما فاهمينش. وما عمر ال train اللي عنده 70 رايس يزيد pilote واحد، وكل واحد شاد بلاصتو، وكل واحد دار خدمته، وكل واحد كيتحاسب. كنديروا التقييم ديال الاعمال وكنديروا المحاسبة باش يمكن نزيدوا لقدام. وانا غدا ولا بعد غدا كتلقاو اللي جا البارح les boules داخل كيحكم كيسير في عباد الله. كاين اللي ما عنده والو جا البارح، هو ما كيعرفش اللي هو ماشي تا هو الرياضه، ماشي تا اطار. نبيل، انا نقراو les commentaires، عطيني التعليقات ديالك. السي رفيق تيوتي وقال لك المحاسبة ثم استقاله، حاول تجاوبني اجابات مختصره باش نساليو الحلقه. المحاسبة والاستقاله هي اللي كاينه، ما يستقلوش غتستقلوا من وزارة هاد الناس. Alors عبد الواحد الحسين، الكاتب العام السابق لعصبه الشاوي، كيقول لك l'ASPA s'engage à signer cette. Cette pétition pour le changement. يقول لك بانه ال club ديالو اللي هو l'ASPA مستعد انه يسني هذه العريضة معك. حنا غنسيني العريضه، ما غيسينيوهاش اندية ال séance، لان الاغلبية عندهم. نجيك من الاخر، لو كانت الاغلبية هما اللي كيسيروها، لا خاصها تسينا برؤساء الانديه. قال لك النادي كامل، هو قال لك النادي. طيب، النادي كامل غيسينيها، النادي غيسينيها لاعب، غيسينيها لاعب المهجر، غيسينيها اي واحد عنده الغيرة على هذه البلاد، اي مواطن عنده، اي مواطن. عزيز الريش قال لك اللاعبين كلشي ساكت. ماشي، ما عندهم صفة قانونيه. بصفة اللي كيدوي كيسكتوها صاحبي، اللي كيدوي كيتوقف، اللي كيدوي كيحيدوا البطاقة صاحبي. عادل بن المقدم قال لك: رجاء انقذوا ما تبقى من ماء وجه الكره الحديدية المغربيه، رجاء نداء. حكم ود les boules، كبر في les boules، راه كيغير على الكره الحديديه، كنعرفوه. باش نكونوا واقعيين، الا شوف séance، اقسم لك بالله العلي العظيم، الا عندك بطاقة وطنية المملكة المغربيه، سيني بطاقة رقم البطاقة الوطنية ديالك وسيني. السلام عليكم. حنا نوصلوا 1000، 2000، 3000، 4000، لا غنديروها وثيقة بحال وثيقة غتسد، غتسينا وغادا تصوب، وعما قريب غادا تخرج. وانا ما كنديرش شي حاجة السر، اي حاجة كنبغي نديرها كنقولها وغادي نديرها ومكتوبه، وهي دابا كتطريطا وغادا تخرج. Alors مستظرف، سي مستظرف قال لك: démission de tous les membres, élection de nouveau bureau, Fédération internationale, Fédération royale marocaine de pétanque, les clubs avec un prérequis pour chacun. استقالة ديال الجميع، قال لك سمح كلشي. ايوب الحكم ايوب الزوق قال لك: مقاطعه الدوريات من طرف اللاعبين مع حضور منابر اعلاميه. التعليق ديالك نبيل. C'est normal، هذه راه ملي كنقول راه من او من اعلام، من التوجيه ديال الاعلام العمومي هما الاحتجاجات. هذه نقطة من الاحتجاجات، ما يلعبوش الناس. السلام عليكم، وجو منابر اعلامية، شنو المشكل عندكم؟ اذا حنا باش غادي نديروا هذا الشيء هذا خاصنا واحد الوثيقه. ال séance السنتي كنهضر في اطار قانوني، خاصنا واحد الوثيقة اللي غنبنيو عليها، هي وثيقة غادا تسينا، غتصوب وغادا تسينا، واي واحد غيدخل غيسينيها في التليفون ديالو ولا في l'ordinateur ديالو، غيسينيها وغتجمع هذيك العريضة وغادا تصوب، وغتكلفوا بها واحد اللجنه، غنعينوا واحد الناس اللي غيشرفوا عليها وغيمشيو غيتابعوا هذا الشيء. نبيل، message واضح. الياس العلاوي قال لك: عدم دمج السياسة بالرياضة وكل من هو، غادي ناخذ، عدم دمج السياسة بالرياضة وكل من هو بعيد عن هذه الرياضة يعطيها اتساع. شوف، انا كسياسي خليك سياسي في الحزب ديالك، ولكن ملي كتكون في الرياضة كون كرياضي. والحيان قال لك خاص الجامعة تخرج تواجه الراي العام، ما تبقاش ساكته. الجامعة العام ونص ما سمعناها صاحبي، وحنا عينا ما نغوت، واش عمر شي واحد خرج؟ انا قلت لك ديك النهار كنقول يا ربي انا ما كرهتش يخرج قرار مكتوب، غنشوفوا شي ورقة مكتوبة فيها كاتب عام ولا فيها شي واحد ولا مكتوبة توقيف نبيل عماد عن ممارسة الكره الحديدية مدى الحياه. غنشوف، انا نفرح، انا نشوف ورقة مكتوبة غنفرح، غنشوف، انا نجاوب غنشوفها. السي نبيل عماد، اطار وطني، كنت معنا مباشرة من مدينة ارفود. كلمة اخيرة للمتابعين في مساء. كلمة اخيرة séance، اقسم لك بالله العظيم وغنعاود نقولها وغنعاود نقولها، والله ما داروا ليد في اليد هاد الناس les boules بيناتهم وتحانوا، كانوا بحال خوت. يلا بقينا هكا تا يمشى الكرسي وتعاود يدار كرسي اخر، غنبقاو بحال ما هك، غتبقاو نفس الصراعات ونفس الحدثات ونفس الاقطاب. و déjà كنت قلت لك راه هاد الرياضة راه غادا بالعصا في الرويضه. لا، العصا في الرويضه، كل واحد كيخدم اجندة ديالو سياسيه، كل واحد كيخدم اجندة مصالح ديالو. انت معايا في الحزب غنمولك، هذاك النادي ما معايش في الحزب غنعارضو، والسلام عليكم. وهذا الشيء اللي كاين، ومن غير هادشي راه ما كاين والو. الناس les boules ديروا ليد في ليد، كاينين الاخوان ديالنا، كاين الابطال خارج المهجر، كاينين الناس كيغيروا اكثر منا حنا في بلايص اخرى. كما شفنا ديك النهار championnat du monde، des Français تيقول dommage ال Maroc ما مشاركش، احشومه. هذوك الناس اخرين كيقولوها، حنا اش غنقولوا؟ السي نبيل عماد، ما سخيناش بك كما قالوها اخوه، كما قال السي تريزاتين وقالوها مجموعة ديال الاخوه. تحياتي لكم متابعينا الكرام، شكرا على وفائكم لصفحة الناقد، شكرا على وفائكم للمعشوقه الكره الحديدية. نعيدكم شكرا لكم خلال هذه الصفحة. نبيل خويا خذ كلمة. شكرا للخوت كاملين، وسمحوا لنا طولنا عليكم واللي غلطنا في حقه وسمح لنا. حنا ما كنهضروش مع اشخاص، انا كنهضر مع ادارة كشخص، راه كنبقاو لك خوت. خاص الهضرة هذا انا حنا تربينا هك، تخلقنا بحال ما هكا، تنحبوا هاد البلاد، ما تنحضروش الراس، واللي اللي دار اللي عاون كنديرو فوق الراس، والرجال تنديرو فوق الراس، واي واحد راه حنا قلوبنا بيضاء، راه كنتناقشوا على ما هو اداري. اما كاشخاص حسبها كما بغيتي، كرهني ولا حبني شغلك هذاك، حياتك هذيك. المهم انا كنهضر على هاد الرياضة، وغنبقاو كنهضروا على هاد الرياضة، وغنموتوا على هاد الرياضة، وكنطلبوا الناس يرجعوا الناس les boules اللي كبروا في les boules وسيروا les boules، يرجعوا للميدان les boules، وما يخلوش المتطفلين على هاد الكره الحديدية يسيروها في كل قنت. والسلام عليكم وشكرا لكم بزاف وسمحوا لي. خليك معنا نبيل، غنختموا انا وياك، بلاتي خليك معايا غنختموا انا وياك. انتم كذلك متابعينا الكرام لكم جزيل الشكر، فبلا بكم ما يمكنش انه تكون حلقة ناجحة، بلا بكم وبلا النقاشات ديالكم وبلا التعليقات ديالكم، فانتم تثرون النقاش، فانتم جزء من النقاش. ما كاينش عندنا واحد كيتكلم واحد كيسمع، فانتم جزء من النقاش، وهذا هو الدور ديال وسائل التواصل الاجتماعي. بفضل التشجيعات ديالكم وفضل الكلام الطيب ديالكم، فاحنا غادي نضلوا صامدين، ما كنتكلموش، نتكلم فقط في الرياضة، حنا ماشي في حرب، حنا ماشي في معركة، حنا فقط هذه معركة رياضية من اجل الرقي ديال اللعبة. كنواعدكم وكنعاود نواعدكم، انا شخصيا انا ابو طارق كنواعدكم اننا نبقاو على الحياد، واننا ما غنبيعوش نفوسنا، واننا غادي نمشيو لابعد نقطة في سبيل اننا ندافعوا على هذه الرياضة هذه. مادام كاينين الرجال، ما كنقولش فقط نبيل، كاينين مجموعة ديال الاخوان اللي كنتلاقاوهم فقط لظروفهم الخاصة ما كيقدروش يبانوا، ولكن هذه الرياضة عندها ماليها، هذه الرياضة عندها الشق ديالها، هذه الرياضة عندها من يدافع عليها، ماشي انا اللي جيت البارح. لن نسمح لاي واحد انه يغتصب حقنا في ممارسة الرياضة ديالنا في ظروف حسنه، لن نسمح لاي واحد انه يخرق القانون، وان اي واحد ياخذ السير الا وانه معرض للمحاسبة ومعرض للنقد. كما قال خويا نبيل، نحتفظ بالاحترام للاشخاص، ولكن في صفتهم كمسؤولين فهم محط انتقادنا. كلمتي الاخيرة غادي تكون من ينتفعون من الفساد، من يسبحون في مستنقع الفساد، الحياحه، المشوشين. غنقول لكم بانه العبد ربي قرر انه يخاطب كل واحد باللغة ديالو، ويخاطب كل واحد بما هو عليه. فاللي نزل معنا ال niveau غادي ننزلو معاه، واللي طلع معنا ال niveau غنحطوه على روسنا. نختلف مع المسؤولين وما كنلقى منهم انا شخصيا، ونبيل راه تا هو نفس الشيء، ما كنلقاو منهم الا الاستقبال. كنعيطوا لهم في التليفون كيقولوا لنا مرحبا بالسي يونس اش محب الخاطر، كنتلاقاوهم كيحطونا في بلاصة كبيرة. فقط انه بعض دوك المشوشين هما اللي كيحاولوا ما امكن انهم يردونا يشيطنوا العمل ديالنا. فاحنا غنبقاو مواظبين على العمل ديالنا، غنبقاو نحبوا هذه الرياضة كما قلت لكم، وغنعاود نقولها. ونبيل راه عاش معايا اللحظة ديالي. فهاد الرياضة دي عطاتني الشيء الكثير، الرياضة عطاتني اخ سميتو نبيل عماد معايا في القصة ديالي، هاد الرياضة عطاتني اصدقاء اللي فتحوا لي البيوت ديالهم ودخلت لهم بدون استئذان. فما غنسمحوش في الرياضة ديالنا، وما غاديش نخليوها للمشوشين وللعابثين ولمن لا كفاءة لهم. شكرا لكم متابعينا الكرام، هذا ابو طارق يحييكم، دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم. السلام عليكم.